نبيل عساف وجسكار لحود بيقدموا مسرحية جمهورية كتير سلبي. أهلا وسهلا شرفتونا، تكلفتوا ما كلفتونا. أهلا وسهلا شرفتونا، تكلفتوا ما كلفتونا. ليلي رح نضحك كتير، شو ما صاير برا يصير معنا، رح تنسوا التعتير، ننسى شو صاير فينا. أهلا وسهلا شرفتونا، تكلفتوا ما كلفتونا. أهلا وسهلا شرفتونا، تكلفتوا ما كلفتونا. ليلي رح نضحك كتير، شو ما صاير برا يصير معنا، رح تنسوا التعتير وننسى شو صاير فينا، وننسى شو صاير فينا. اهلا وسهلا يا جماعه، اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا. لك ما احلاكم خي. اهلا وسهلا فيكم، مرحبا بكل الموجودين معنا اليوم من فنانين من سياسيين. اهلا وسهلا استاذ انطوان حبيب القلب. ايه اهلا، هو السياسي الوحيد موجود بيناتنا معاه. كلهم وين حنا بالرابيه؟ وين وين كلهم عم يجتمعوا معاه. اول شيء بدي بتعرف ليش نحن حابينك اليوم استاذ انطوان؟ لانه عاده حضرتك تجي بتمثل القوات اللبنانيه، اليوم جاي تمثل القوات اللبنانيه والتيار الوطني الحر. قليله يعني؟ لا شغله كبيره هيدي. لا عن جد يعني، عن جد ما بعرف هالبلد خطير يا استاذ حبيب قلبي. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا فيكم جميعا، ممثلين مطربين، يعني احسن ما عد لانه ما بعرف اعده، ما بقى خلص، عرفت كيف يعني، واعلاميين. خلص روح روح روح، انت وين رايح؟ حبيب القلب اهلا اهلا وسهلا فيكم يا جماعه. قبل ما نبلش مسرحيتنا نحن عاده يعني كمان برحب بالاحباب والاصحاب. مرتي حبيبتي اهلا، بتعرفوا واحد بده ينام ببيته الليله. ايه على سيرة الاحباب والاصحاب، طب ابو فعور شو عمل فينا؟ منع، معقول منع التبويس؟ ولو حتى هيدي اللي بتفرحنا بالبلد ممنوع، ممنوع التبويس الا قال لاسباب قاهره. يا خي ما نحن ما بنبوس غير ما نكون باسباب قاهره، احنا بنبوس يا العمى، ولك بنمشي حفاية من هون للقاهره لناخذ بوسه وحده. نحن انا دقيت للوزاره، دقيت قلت لهم خي شو قصه التبويس هيدي؟ طيب قلت لهم تبويس ممنوع، طيب بتكشكش مسموح؟ بتعرف غسان تكشكش غير التبويس. ايه قالوا لي لا التبويس ولا تكشكش. قلت لهم طيب شو الحل؟ قال ماشي بتكمشها بتدبها على التخت و ما في ما في ايه ما في ما في ما بعرف شو بدنا نعمل معه الحقيقه. يعني هلا اذا شفت صاحبك ماشي بالشارع هو عائلته كيف بدك تسلم عليه هيك؟ حبيب قلب غسان حبيبي على بعيد، اذا معه اولاد حبيبي كيفهم؟ ايه الاولاد هول. اذا مرته حلوه شو بتعمل؟ كيفك يا سعاد؟ لحق. قصة كبيرة يعني، خربنا الوزير خربنا، يعني ما عم خلينا نبوس يا اخي، معقول واحد ما يبوس؟ على كل حال بلا تبويس يا اخي. شو بعدين نحن ببلد عن جد غريب يعني. اول شيء صار هلا هالاتفاق هذا عن جد يعني بهنيكم للحقيقه، شيء كثير عالي يعني، كثير منيح. إيه انت اكثر واحد مبسوط، ضعفان صار لك 25 سنه بتعمل رجيم. على كل حال نحن ببلدنا عن جد في بعض النواب، مش كلهم، النواب والوزراء عن جد بنشاف حالنا فيهم الحقيقه يعني، واللي بيقول غير هيك معه حق. يا خي زباله اكلتنا سنتين. ست ليلى، ليلى عبد اللطيف حبيبه القلب، معك خبر انه نحن اللبنانيه تنبينا اكثر منك. قلنا 30 سنه بنقول نحن عايشين بزباله، طلعنا عايشين بزباله للحقيقه. 30 سنه معقول زباله له؟ طب مش معقول هذه. بعدين هيدا خطر مش بس بيئي يا جماعه، هيدا خطر قومي. ليش؟ لانه جاري حمل كيس زباله بقدمه وعنده مشوار على جبال راح يكبه بجبال، له 7 ايام بالتحقيق حاطين بوجهه خي كيس زباله فاتحين، شو اكلتوا امبارح؟ شو عملت دليفري؟ ليشوف اذا هذا الكيس هو جايبه ولا اخذ عليه $100 ليكبه بجبال. يا خي ما بدي $100 كبه بجبال انا. لا خطيره قصه زباله. بعدين لك في إلها فوائد قصه زباله صدقوني، يعني نحن بيوتنا ما عندها ارقام. هلا بس يتصل واحد وين بيتك خيي؟ وين اول وينك انت؟ حد اي مزبله؟ ضلك روح دغري دغري في جبل زباله على اليمين، فروق على الشمال في هدول المستوعبين عم يحرقوا زباله، هول الشباب هول تبعول الذباب وتبعول البرغش. ايه فوت دغري في المجرور المفتوح اللي صار له شهرين ما حدا مسكره. بلادنا حلوة، بلادنا فاتت بال Guinness Book يا خيي والله. مثلا بيقولوا لك، قال مثلا، قال لبنان بال Guinness Book قال نص ساعة لتوصل من البحر على الجبل. كذب. 5 ثواني من البحر على جبل زبالة معلم، دغري بتطلع بتطلع. شو هالزباله، غريبين معيشينها بزباله. لا عن جد يعني يعطيهم العافية للحياة. على كل حال لنطلع من الزبالة وكذا، نحن اليوم بدنا نحكيكم عن الحب، عن العشق. يا زلمة هالحرفين بيعملوا لك العشق، العشق. لكن العشق بالزمانات كانوا احسن من هلا، ما تقلي. بالزمان كانت الوحدة بس تحب الواحد قال تنطره بالبيت لما يجي تغسل له اجريه. هلا بتنطره بس يطل بتغسله من فوق لتحت. وينك؟ ليش ما جايب بطاطا؟ وين الكوسه؟ ولا في حدا بغسل اجرين رجاله هون؟ انا تجوزت على اساس اخي قالوا لي انه لازم المرأة بتغسل اجرين. كريم ما بتغسل البيت اصلا. شوف المحلاهم بالزمانات، قال ينطر حفلة بالضيعه ليوقف وياها على الدبكه قال ويشد لها على ايدها. كون صار له شي 7 اشهر، 7 اشهر مش شايفها، يكمشها هين. هلا لا فهمت ليش بيلبسون شراويل. انت عندك فكرة لابس بنطلون و7 اشهر كمش لايدها شو هياها بيلبسون؟ والله بصير منفضه صدقني. انا يعمل له شيء فظيعين لبنانيين. لا حب زمان، حب زمان كان فظيع. مين مجوز بالصاله؟ يرفع ايده. في معطرين كثير، ايه كله اكل ضرب. ليك ليك ما احلاهم، ليك ليك يا حرام الله يسعدنا. لك ليك لقول لك شغله، انا كيف بعرفهم مجوزين؟ بس يفوتوا من الباب، بفوت حياتي قعدي قعدي وين بدي اقعد؟ قعدي قعدي بس تقول له يا زلمة وين بدي اقعد؟ قعدي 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 قعدي. بس يكونوا مصاحبين بتلاقيهم قاعدين هونيك. ليه يا خي؟ راح على بيته وهو رايح على بيته بده يستفيد. بس يفوت. بعدين بعرف بسنين، انا بتشارطوني على السنين، بعرف اي سنة مجوزين. مثلا اللي مجوزين رفع ايديهم. مجوز؟ مرتك وين؟ بوجهك. صار لك اكثر من 10 سنين؟ صح، برافو، زقفوا له. ليه؟ لانه مقعدها بوجهه 10 سنين، 15 سنة بقعدها بال parking. ولا ممكن 15 سنة يقعدها. ف 28؟ جوزتي 22؟ عم تشوفي حكمة ولا انتوا هيك؟ في حدا عزابي هون؟ منو؟ ميشيل. اوه هيدا اذكى واحد فينا، لازم نزقف له لانه هيدا الزلمة بعد ما اكل الضرب للحياة بعد. هلا ضربي وين؟ انه في كثير عنا بهيدا البلد شيء اسمه طلاق. في جاري اجى لعندي بالليل قال لي يا فادي بدي طلق، قلت له العمى ليه بدك تطلق؟ قال لي يا اخي انا تجوزت مرتي من 5 سنين كانت حلوة وسكسيه مثل هيفا وهبه، بعد 5 سنين فلت هيفا وبقى لي وهبه. قلت له منيح ما تجوزت فاتن حمامه. بالتليفون عملوا شيء انه الواحد بحط رنه لكل اسم. هلا الواحد شو بيحط مثلا رنه لمارته؟ ambulance. برافو عليك، برافو عليك. شايف انطوان شو حاطط لها رنه لمرتك؟ بس شوف صورتها لوحدي، رنه لوحدها بتجي. قديش خي هيدي كلها كبه نيه وكذا. هيدا الدق بتعرف يعني بيعود على الاشياء. بس 11 سنة مجوز؟ وين مدامتك؟ ليك ما احلقته، شفتوا شو عمل؟ عدي مثل تاكسي. يا 11 سنة حدي. هلا الضربة وين؟ انا رحت على البيت، كارين مضيعة تليفونها. قالت لي حياتي، قلت لها حياتي ناسي اسمي، بس على ما اظن يا بابا. قلت لها شوفي، قالت لي ضايعة تليفوني رن لي، رنيت لها هي شو حاطه غنية على اسمي انا؟ ايه شو؟ غلطة وندمان عليها. انبسطت؟ أكثر وحدة انبسطت. مجوز؟ لا إذا بتريد، لا هيدي الشغلة لا. شو قلت لي أنا؟ شو حطيت لي غنية؟ برافو يا بحبك يا حمار، زعفور بحبك يا برافو. أهلا وسهلا فيكم يا جماعة، ميرسي يعطيكم العافية. يا شباب انزلوا سكروا طريق جديدة، لأنه هني سكروا طريق المطار. سكروا طريق جديدة؟ إيه خلونا نعمل 7 أيار جديد وعمره ما يرجع هالبلد. أنا بكل صراحة صرت خاف ابعت ابني أو بنتي على طريق المطار. يا مشحرة أنا ما عدتش استرجي ابعت ابني علي صوب بيروت، لك شو هالبلد هيدا يا عمي؟ يا مشحرة أنا، ولك شو الحل يا عمي؟ يي على قامتي، حدا يعطينا الحل، الله يخليكن، شو الحل؟ شو الحل؟ نحن بمسرح كتير سلبي شو لقينا الحل لمشكلة الفتنة السنية الشيعية، والحل عملناه على طريقتنا. خجلتونا ولو ما هيك يا حج محمد؟ بشرفكن في أسكس منه للحج محمد. ولكن ما هذه التضاريس يا ام خالد؟ هول اثنين مولوتوف، خارق حارق متفجر. فجريني بمولوتوفك. بقولكم كيف بشد نسوان حج محمد. حاج فرجيهم انتم كيف بتشدوا النسوان. بين هيدا قطيعة شو حميش. عم تتخيل يا حاج أنا وياك نجيب شي 4 محمد رعد صغار ويجوا مطبلجين هيك وإلهن سكاسيك وبيبكوا هيك. ولكن ماذا سنسمي الطفل الأول الذي نرزق به يا أم خالد؟ أنا بقول سعد. كلا، سنسمي حسن. لا، سعد. حسن. سعد أشجل. حسن أقوى. يا أخي ما بدي سمي ابني حسن، لك ابني ما أعرف وين بيته. وإذا سميناه سعد فسوف نشتاق إليه كثيرا. لك جماعة المستقبل اللي عم بيزقفوا، ما هو هشل من وراكن، ما ضليتوا وراه انتو والشقيقة تبعكن. ولكن نحن لا نؤذي أحد يا أم خالد. لا، لا نؤذي أحد. دخلك ب7 أيار شو صار معنا نحن؟ ضربنا نيزك. أم خالد بالله عليك، هيا فلنشاهد قناة المنار وتوحمي ليفيض عنك الوهان. شو؟ أنا شوف قناة المنار وأتوحم؟ أعوذ بالله، بكرة بيطلع هالصبي مشفتر مثل حسين الحش حسن. بصير بدل ما كاغيله هيك كاغيله هيك. أما وين المصيبة؟ أخي رجا لما بده يرضع بياكلوا معه 5 دقايق. أم خالد. نعم. بالله عليك لا تفسدي هذا الجو الحميم. دخيل حميمك أنا. هيا أطفئي الأنوار. بده يدق كاتيوشا. سوف أقصفها. اطلع. هيا هذه منصة صواريخ. بشرفك ما أقرب لك من تل أبيب. هيا. يا سلام، إنها ليلة حامية. هيا. بعد مرور 9 أشهر. هيا. هيا يا أم خالد، هيا. هيا يا أم خالد، أنجبي لي طفلا مقاوما نسميه حسن. برجع بسحبها. أنا أسحب كلامي. هيا. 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 ولكن ما هذا يا أم خالد؟ أي ما كانت تترك لجمعي قناة المنار وعلق أصبعي على فقصة الفيوتشر، بقى توحمنا على الشيخ سعد. كل الحريم عين فيك، دخلتك صورتك شوشي، بحبك يا حريري بحبك، بروحي وبدمي بفديك. كل الحريم عينهن فيك، دخلة سكسوكتك شو شيك، بحبك يا حريري بحبك، بروحي وبدمي بفديك، يا حريري والله بحبك، بروحي وبدمي بفديك. يلا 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 الشيخ سعد بعد الله، يلا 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 الشيخ سعد بعد الله. ما بننسى 7 أيار، بس هجموا 8 آذار، سرعة حملنا القراقيل، ما عدنا عرفنا شو صار. ما بننسى 7 أيار، بس هجموا 8 آذار، بسرعة حملنا القراقيل، وما عدنا عرفنا شو صار. بسرعة حملنا القراقيل، وما عدنا عرفنا شو صار. يلا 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 الشيخ سعد بعد الله، يلا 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 الشيخ سعد بعد الله. محمد رعد عامل ديك، لخلي سعد يفرجيك، أحسن لك عيش بإيران أو تشخلع بالكسليك. محمد رعد عامل ديك، لخلي سعد يفرجيك، أحسن لك عيش بإيران أو تشخلع بالكسليك، أحسن لك عيش بإيران أو تشخلع بالكسليك. يلا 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 صواريخك يا حزب الله، والله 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 ما بتخوفنا والله. هيك الوضع كان قبل التفاهم بين عون وجعجع. بيتي بيتي يا عيوني لونت باللون الليموني، وتنامي يا عيوني وفوقي لتشوفي الدم البعروقي تغير لونه لليموني، ليموني طلع عنا عيوني. جنرال بيصرخ بالعالي وصوته على عون سواركم. كيفكم؟ قديمة ايه؟ ما في غيرها. وينك يا معلمي؟ ليكني جيت. وينك؟ زبطتي لي اياها لهالكرسي؟ ايوه زبطتها ونجدتها ولمعتها ونظفتها وصارت جاهزة لتقعد عليها. هني اللي زبطوها ولا انتو؟ ما عرفت العالم عليكي. ايوه اسمي رقية من اللاذقية وانا علوية. بتقربينا يعني. ايوه شنو ايوه شنو كل كلاسيني صاروا بردقاني. طال عمركم شو مزحكم تقيل. شو قولكم بنقعد عليها 6 سنين؟ الهي انت ما حبيتها كثير. 6 سنين ايه؟ هات لنشرف الموعد عليها. ايوه عو يا سلام شو لابقت لك؟ لا تقرب على الكرسي والله. معلمي معلمي شو بدك في هاد واحد حيوان معارض؟ لك وحدك حيواني ست ولا؟ والله بطلقك بالمشاي عباجوكك 6 شهور مو مغسل جريب بفطسك من الريحة. مينك انت وشو تاريخك ولا؟ الله على زقطوق الطقطوق بكتيبة الفاروق ولا قاعدهم على الخازوق والله. انت بدك تقعدنا على الخازوق؟ انا بدك شو نعمل؟ ايه قعدنا على الخازوق، انا فرجيك شو بدنا نعمل. لك لا تضربوني والله، لا عيط يا معلمي يجي يكبركم تكبير. معلمي عيط يا معلمي. معلمي وينك معلمي؟ تعال معلمي اجا. بيتي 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 لونته بلون الزيتي، انا قوتشي ورجال اوعى تستوطوا حيطي. والله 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 الحكيم مصرح جملة يهز الدنيا كلها وبيرقص دبكي بيتي. بيتي بيت الزيتي يا قوتي بقى. لا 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 ليك هالشموطي هذا، ليك على البوصفاير هذا، ليك ليك. ايه ايه فز فز فز، ايه وزن الذبابة. روح جيب لنا حدا. قلت لك يا خيي ريحته زازت هيدا يا شيخ، هيدا مثل يعني عصرين ونص عصرة برشين وبرش، هيدا راس الصحارى بالتيار الوطني الحر ما شاء الله اسم الله عليه. لك حبيبي روح التحق بأول سوق خضرة بيطلع قدامك. شو هذا شو هذا؟ فز فز. لك انا بدي اياك، انا روح جيب لنا، لك جيب لنا شي دبابة توقف. جilberto زوان بتخوفنا، روح جيبها لجilberto زوان. وعيت والله بعدها نايمة 12 سنة نايبة ما معها خبر. هيديك نهار وعوا قالوا انت نايبة، قالت ها ما معها خبر خيي، ما شينيون شينيون مهضومة. جilberto زوان يا حبيبي بتضل احلى من جورج عدوان يا عيني. اوعى تجيب سيرة جورج عدوان. ها جورج عدوان نايبنا ونايبكم. لفك بس بلزق بالحيط. روح ابعتي لي ورا الشباب. انت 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 معلمي، بتعرف شو القصة هون صاير؟ يا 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 شو صاير؟ معلمي هذا من شبيحة عون، وهيدي اللي كانت معه هون من شبيحة الأسد، جايين يطرقوا لنا الكرسي والله. يطرقوا الكرسي والله لا عطرك عطلة، انت بدك تطرق الكرسي انت يا ابو صفاير، لك فيلم من هون احسن بدعسك بشوي، روح جيب الشباب روح. ها؟ انت من حمص ما؟ شلون عرفت يا معلمي؟ من ريحة اجريك يا معلمي. الحمد لله والله. ايش غيرك انت من حمص؟ 6 شهور معلمي. 6 شهور. روح الابل، روح جيب لنا عدل هيك، اسم الله عليك انت، روح جيب لنا الناس خلصنا. معلمي الشباب هلا مشغولين يعني مو فاضيين يجوا. ليه بالله؟ والله عم يشربوا متي. على وين عم يشربوا متي؟ عم يشربوا متي بهذا محل اسمه ستار فوكس بساحة إحساسين بالأفرشي والله. اي والله. اوعى تخبر حدا بيعرفوك انك بالحمص، روح روح. روح جاي معلم والله. لا لا نخبرهم تخبير والله معلم، والله لا نخبرهم تخبير والله. انا بفرجيك. شو تفرجيني؟ تليفون واحد بفرجيك شو رح اعمل فيك. من مين عم تتصل انت يا طيار؟ هلا عم تتصل بقول تبع القمصان السود. لك هو اذا بدي لهم 5 دقايق بيجي بالموتوسيكلات. لا لا من زمان 5 دقايق، هلا 5 ايام ما بيوصلوا. ليه؟ صايرين على حدود تركيا ولا بالكلامون بيبرود مدري وين، هلا بده يجوا فاضيين لك هلا انت، لك مش قاريينك اصلا انت مش قال بيجوا بالموتوسيكلات والله بالهليكوبتر ما بيوصلوا، قال بيقول لي رو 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 انت بتعرف تتصل؟ هلا بدي اتصل. لمين عم تدق انت؟ هلا بقول لك لمين؟ لداعش؟ دي والله داعش رقبتك، انا بدق لداعش دفع شرط رقبتك انت. لداعش ايه؟ عم دق لجورج عدوان. لمين عم دق؟ لمين؟ جورج عدوان. ما تدق له على تليفونه. وين بدي دق له؟ على العيادة، على العيادة. أي عيادة؟ عيادة البوتوكس. أنا فرجيك لمين بدي دق. لمين بدك؟ لرئيسنا الجديد. مين هذا؟ جبران باسيل. لا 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 طول بالك، ما بيرد عليك هلا جبران، ما تدق لعنده على المكتب. ليه؟ يا حوب الدوائر الرسمية. شو عم يعمل؟ هالدوائر العقارية هول راح يا خيي يشوف أرض من هون يبيعها لهيدا، يعطي هيدا أرض وهذا يعطيه شقة، روح روح بيعطيك شقة يا خيي، كثير عندهم شقة وأراضي، روح على الدوائر العقارية مش راك هذا ايه عم بيوزع شقة، بيطلع لك شقة من عنده لما ايه ايه. انت لمين هلا؟ أنا عم دق لأمين جميل. بيرد عليك؟ امين جميل خيي، كل المتن بيصير تحت هلا والله انا نعصرك عصر. بيرد عليك؟ هو شو برد؟ إذا أنت اتصلت برد، هو ما بدق. إيه؟ شيخ أمين بعت لي واتساب. ايه والله. شو عم بيقول لك؟ عم بيقول لي يا حو عم بيبرم هون ما عم بيلاقي محل يصف. بدك يعطيها لل valet parking. شو؟ شيخ امين هيك ايده هيك. طب هذا الشيخ امين هيك 3000 ليرة بيقتل حاله، هلا الله لا يبرم 6 اشهر لا حدا يصف يطلع بصف محله. هلا بتشوف يجي شيخ امين بيجي، طول بالك. انا بقول لك مين راح يجي. مين؟ هات لشوف. للكبير. اي كبير؟ للراس. اي راس؟ للرئيس. مين رئيس؟ جنرال ميشيل عون. شوف فيش حدا بالصالة، بقاش في حدا منه. علق ايه؟ ما تحكي معه بعيط عليك. هيدا ما خيي، هيدا ما بيحكي معك بسبك. لا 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 يا خيي ما بيحكي من زناره النازل. الو لكن روح النبي صفي. الو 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 جنرال كيفك؟ الو يا خيي منو هالمزعج اخر الليل عم بوعيني؟ لا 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 انت وياه. الو عم بقطش معك، عم بقطش. فشرت بنابتك. التليفون عم بقطش معك، ما خطك عم بقطش. ما بده يقطش يا خيي، ظهرت على السطيحة. الو علي بعد. الو علي بعد لفوق زنارك. الو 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 شفتوه؟ يا شعب لبنان العظيم. ايوه ايوه. قلت لكم ذات يوم يستطيع العالم أن يسحقني، لكنه لن يأخذ توقيعي ولم يأخذ توقيعي. اهلا اهلا بالجنة. سد نعم. يا اخي سد بوزك. هذا يا عم ما بيعرف يحكي. سد خراشيمك يا عم شو القصة؟ كمان ولك مبسوط انت لابس، يعني اذا كل المقاتلين بالقوات اللبنانية هيك شعراتهم مثلك يروحوا يعملوا هاي هيدا الارتستات يرقصوا. طول بالك انت يا جنرال، روح حط حلقة بدايتك انت وروح اعمل artiste. لك ملا منزل يا جنرال. اسكت. عم شو هالمصيبه هيك بيحكوا معه؟ هذا لازم ما فلتين علي. تحكي معه انت، احكي له. جنرال قال لك شو القصة؟ وين تسد نيعك؟ ما ليك تعال لك، ما بيشوف الوان، ما بيشوف الوان. هيدا اسود وابيض، ما بيشوف الوان، اسود وابيض بس. هذا ماشي على اللونين خيي، انت هيك شكلك عم شوفك انت اصلا. اسكت. تفضل. هلا الطير هيدا كنا نايمين، شو في هيدا مصيبة هذا. لا هيك وعيتونا. شو هالرئيس هذا اللي بده يجينا هلا؟ مريم مريم. اسكت. شو في هيدا؟ ليش وعيتوني يا خيي تعال لعلك شو هذا، طول بالك، انت لابس بيجاما وجاي، طول بالك. ما كنت هنا نايم، شو هلا؟ ليش انت بحياتك وعيت؟ طول بالك. لك اسكت. خلص. مين بعتك علي يا خيي؟ انا هقول لك مين بعتك، خلينا نحكي. يا عم شو هذا يا خيي؟ فين بتوطأ معه حدا هيدا؟ لا ما بتوطأ خيي، لا اجيك من الاخر يا خيي. هذا اجى عمل معنا مشكل كرمال الكرسي، فيك تحل لنا اياها جنرال؟ هي كرسي؟ لك الرئاسة. يا عيب الشوم عليكم. ليك وقف لي شعراتي. يا عيب الشوم عليكم. ليك ليك ليك. بعرفكم انا زعيم مشرقي طويل عريض، ما هيدا ما بده اياها، ما بده اياها. شو اسمه؟ بتتخانقوا، اسكت. بتتخانقوا على شقف الكرسي؟ ايه ايه اسمع. تخانقوا على شقف الكرسي؟ عيب عليكم. ايه والله. عيب. عيب عيب. زلمة ما بده اياها. هذا Pink Panther؟ لا هذا Pink Panther عليك وعلي. لا يا زلمة. جنرال، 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 وين رحتوا تركتنا؟ تعال يا اخي، انت بتعرف انك تحتيك انت. تعال يا حبيبي، تعال انت. هلا انا عم بتصل باللي ما ترك البلد. منو؟ 11 سنة تحت الارض بس. منو هذا؟ منو؟ هذا المسيح المضبوط. منو هذا؟ بس كيف كان هذا؟ مين هيدا؟ الحكيم الدكتور سمير جعجع. مين بده يكون يعني؟ مين بده يكون يعني؟ مين بده يكون؟ لا لكن عدي على الشطوط. ما عنده. على شط بحر الهوى، كلمة ياباني، كلمة فرنساوي، شو هذا كيف يرد هلا؟ ما عنده ارسال. عم شو ما عنده ارسال انا؟ لا. ليش ما في ارسال عند الحكيم؟ تحت بالدير بيكون هلا. بالدير تحت هلا بيكون. هاي مين عم لك العونية ولا ثلاث اربع عونية ورا؟ طيب هلا بنفرجيكم. حبيبي بالدير، شو بالدير؟ هلا من كيف بدنا نتصل فيه؟ بدي له على 09. بلكي رد علينا البونا مجاعس. قال بدنا بونا سمير هلا. بونا سمير. هات لشو. الو؟ الو الو. لا لا طول بالك، هلا نتاكد اذا هذا هو. طول بالك. صح. الو؟ الو الو الو. ثلاثة هذا هو. الو لا بقول لك هذا هو، ما حدا طيب، ما حدا بيقول ثلاثة غيره، ما في ثلاثة يعني هذا هو. ما انت هلا تلعب لعبة. دكتور جعجع؟ ايه نعم، مين معي؟ حبيب القلب، معك الرفيق ابو سمير. يا هلا يا هلا بالرفيق. حبيبنا ما تاخذنا يعني زعجناك، بس في عندنا هون هذا شو بعرفني شو بدنا نسميه هذا يعني، هذا البوملي، هذا الشموطي، ما بعرف شو اسمه هذا، هذا الموردي، الموردي بدنا نعصره، في مجال تبعث لنا شباب لنعصره ونرتاح منه بقى؟ لك هي ما بيجوز يا ابو سمير، انا رح اجي شخصيا اتدخل لفض هالمشكل. شو عم تحكي؟ ايه طبعا، انت وين على المجلس الحربي بالكارنتينا؟ لا شو مجلس حربي؟ لا خي خلصت هيدي، خلصت. بعد الطائف. لا لا رحت بعد الطائف، بعد الطائف اول مفرق على اليمين. يلا يلا ثواني وبكون عندك يا ابو سمير، ثواني رح اجي شخصيا فض المشكل. حبيب القلب ناطرينك. يلا يلا. حكيم حكيم حكيم، هذا معلم، هذا مثل ذاك كان جايني بالبيجامه. بينزل من فوق هيدا؟ وين من فوق؟ وين بينزل من فوق؟ مالا مالا أيها الرفاق، إن الأرض والسماء تزولان وكلمة واحدة من كلامي لن تزول. طبعا أبونا، أبونا ضيعنا يا أخي، ضيعنا وحيطة. كيف؟ هذا الدكتور جعجع؟ بكت شو كيف؟ ليش لشو؟ كيف؟ والله هذا هو دكتور جعجع حبيب القلب. نحن بتاخذنا جبناك بالوقت بس لانه في هذا البومه اللي بدنا نحصره، ففي مجال تعطينا فتوى نعذره نرتاح منه بقى ونخلص منه؟ No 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 no. شو هذا؟ No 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 no. شو هدول عونية وكلهم عونية. طبعا. ليش؟ لا ما بيجوز. ليه ما بيجوز؟ لازم تسامحوا وتحبوا للعوني من كل قلبك طبعا. منه هذا، منه هو، منه ايه؟ دروب حالك، دروب حالك انت ولا بس لي يا اخي هذا هو. معك قطن؟ لا ليه؟ عبير زيت، هذا عبير زيت. شو معقول هذا هو يا عمي؟ شو كيف هذا؟ يا دكتور جعجع، نحن رشحنا العماد عون لرئاسة الجمهورية. نعم. نعم ينعم عليك يا خيي، هذا تأثير 11 سنة تحت الأرض بده يبين. زلمة ايه بين هلا شو مرشحين مشان نحن رشحنا الجنرال عون لرئاسة الجمهورية، منشان هيك لازم تحبوا، لازم تحبوا العون. يبوسوا. شو لمين بدي بوسه؟ بوسوا معلش. لمين؟ بده يزمط لنا اياها ابو فعور الليلة. لمين بدي بوسه؟ للعونيست. للعونيست يا اخي، هذا هو ولا من الصين هذا شو؟ تايواني. باركني ابونا، باركني باركني يا اخي، باركني دخيلك، خليه تحت تحت، حط على راسه، هذا في 12 شيطان. هذا 24 شيطان. ايه ايه ليك ابونا. دكتور جعجع، وين في؟ في هونيك اثنين عونيه ما في غيرهم. رش رش لهونيك نتفه. في واحد هونيك مرتد، مرتد هذا مرتد. ايه ايه. لا لا بطلوا بحاجة. خلاص؟ ايه خلص. صاروا مع بعضهم؟ صاروا مننا. شو هدول؟ مننا. خلص ما في. طب بأمرك ابونا، دكتور جعجع بأمرك، خلص عم بوسه، تعال نبوسه، تعال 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 شوف، تعال. يخرب بيتك معفن يا خيي. لحظة لحظة ابو سمير، أبو بلا براد خيي ليموني، بلا براد بتعفن، ما بتزبط خيي، اقعدوا بالبراد انتم، ما بتصير هيك تفلتين بالعالم. ابو سمير شو في؟ في صوت طيارة يمكن جايين يقتلوني ابو سمير. شو عم تحكي؟ طبعا. طفلك شي زهرة، طفلك شي ورد. تحت تحت وين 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 وين؟ عم بطل في ورد يا زلمة، ما خلوا وردة بمعرض. وين بمعرض بطل في زرع ورد يا عمي، الزلمة عم يتعرض. خذ وضعية انبطاح يا ابو سمير. شو في خيي؟ وضعية انبطاح. صوت موتور المي على السطح هذا. موتور مي؟ موتور مي على السطح هذا؟ الله يخرب بيتك، فكرناه بده يقتلوه للزلمه. رعبني حبيب القلب، رعب قلبي. موفق ابونا. دكتور جعجع، شو بنعمل هلا؟ نحن شو بدنا نعمل؟ ابو سمير. نعم. بطلب منك انه دائما تسامحه للعوني وتسامح من بيسيء لإلك. يا اخي هذا ما بقى. احب عدوك ابو سمير. هون هون هون. شو ابو سمير؟ مينك انت ايه؟ احب عدوك. ها؟ حب مين؟ حب عدوك. هيدا؟ لا هيدا حبيبك. ايه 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 خلص بس. موفق ابونا. الله يبارككم جميعا. الله معك، موفق. استاذ سوني الله يباركك. تتبقى تزقف وقت تكون عم بعلن العماد عون على رئاسة الجمهورية. مزبوط ما زقف. إيه؟ انت الوحيد اللي ما زقفت. مزبوط. ايه انا انت الوحيد اللي ما زقفت. ايه الوحيد ما زقفت. كانت ايده منمله من إيه هيك، مش قادر يرفعها ويزقف يا زلمة. ايه موفق ابونا. هات لنباركوا. باركوا باركوا. ايه ايه ابونا اخينا مش عارفين. ان شاء الله القمح اللي زرعتها بمعربنا ان شاء الله ان شاء الله تموت وتلمع وتزهر محبي. ان شاء الله الناس اللي بنشوفهم عالدروبنا. شفت؟ 100 مرة قلت لك بعلق أنا وياك، هن بيتفقوا مع بعض، بيتركونا علقانين مع بعض وهن ما فرقانين مع بعض. 100 مرة قلت لك نحن ما لازم معنا نعلق مع بعض. ايه والله يا ابو سمير. تعطينا بوسه خلينا نتصالح وخلصني منك، انت يخرب بيتك الله يخرب بيتك. 100 مرة قلت لك بلاها، ما بدك انت، ما بدك تقنع. 100 مرة قلت لك هلا نحن بنعلق وهن قاعدين عم يتعشوا سوا، وانت شايفهم نازلين على الدرج مع بعضهم؟ ولا عروس وعريس. مزبوط. نازلين هيك معلم، بعدين هو عم بيزيحوا. رايح هيك الجنرال هو بيقول له من هون من هون من هون. عمل له هيك ما اهضمه مان، نزل اخر درجه كان فركش، قال له لا اوعى دقيلك، بعد عاوزينك 3 4 اشهر طول بالك. مهضوم بده يقعد، مش عارف وين بده يقعد، مش عارف وين بده يقعد يا زلمة، بده يقعد. قال له اقعد اقعد، عمل له هيك هيك هيك، يعني remote control حبيب القلب. فاذا يا خيي نحن انا وياك من الاساس لازم نضلنا متفقين 100%. هن يا خيي نحن بنعلق مع بعضنا، هن مبسوطين. مزبوط. حبيب القلب مبروك الكرسي. تفضل. بس نحن هيك عاطينكم اياها والله. شيء سامع بالبلاطه والله؟ لا لا يعني يعني تفضل يا بني. يعني شنو هذا؟ يعني شنو هلا هذا؟ يعني شنو؟ يعني اخر شيء، اخر شيء، شو هذا؟ يعني شو هالمصيبه هالنجشة؟ وانا انا جاي اقول شغله يعني بهذا الجو، يعني الكرسي لا لك لا لا له لا لي انا. يا تعتير لا لا طول بالك خيي، اقعد كمان شوي خيي، رجع لها من الاول، رجع لها بشك بشك، رجع لها. طول بالك، طول بالك يا ايوه، طول بالك يا. تعال قصة هيدي لو لو شو هالبحر هيدا لو انه الواحد بده وين بده يروح يفش خلقه، ما بيروح غير على البحر. يومين بس يكون في بحر حلو واحد يجي. هوا يا جماعة، مرحبا مرحبا. شو هالبحر بالبلد هيدا شيء غير شكل. يا ويلي، بنزل بتصيد بفش خلقي، بتصيد سمك، بس مش حيلا سمك، هيدا سرغوس مرغوس انا ما بشيله، انا ما بشيل غير عرميط. تطلع لي كل عرموطة، هاي كل عرموطة بتطلع لي احسن شيل عرميط. شوف يا ويلي، لك لك لك، هيدي عرموطة، لك هيدي حورية بحر، هيدي إذا واحد تصيدها ما بيقليها ولا بيشويها، هاي بياكلها نية، يعني السوشي. خرب بيتها، شو هي هيدي؟ منين اجتنا؟ أطرميزي، هيدا أنت؟ لا والله معين شريف. شو بيشبهك تشرين، شو بيشبهك تشرين. ها اهلا اهلا. ولا شو عم تعمل هون؟ شو عم فقي بلع، شو عم بعمل هون؟ قاعد على الشط. شو بيعمل واحد على الشط؟ بيتسبح. هلا كل شي في شطوط، ما نقيت الا هيدا الشط لتتسبح. ما تبلشي، ما تبلشي، اذا بتريدي بتلحقيني وين ما رحت، جاي تتكبر علي. عشو شايفه حالك انت؟ عشو؟ على هالجسم اللي بيطوش؟ عهالجرين مثل اوتوستراد النبعة، على الخصر مثل دوارة الحاجب. أطرميزي، ما تبلش، ما تبلش. شو لابسه باجرك؟ شو هذا اسانسير؟ ايه يخرب بيتك، وين انت على السطح؟ ايه أطرميزي، ما تبلش تتفلسف. انا عندي جاكوزي على السطح خرجك. عن جد عندك جاكوزي؟ ايه والله عندي خزان صن غطا. خزان؟ ايه بلا غطا، بنقعد انا وياك بنطرطش بالمي، شي حلو كتير. ليك ولا ما تبلش اليوم مالي جلادتك. اسمع شو بدي شو بدك خير؟ انت شو عم تعمل على هيدا الشط؟ لك عم بنقبر اتسبح، شو بعمل؟ عم ولا عم صلح دواليب. طيب ليك بتعرف شو؟ ما رح سم بدني انا اليوم، رح اقعد انا هون وانت هونيك، لا انت بتتعاطى معي ولا انا بتعاطى معك، شو رايك؟ يمتنعن وهن راغبات. عشو عايز تتفلسف؟ بيموتوا بال six packs اللي عندي انا. تيتا سوريا. ولا اي six pack؟ انا عندي 7 packs عيني، بس بعد ما شلحت طولي بالك. 7؟ ايه 7 بعناها، اجينا سعر فيها بعناها، عندي 6 packs. هلا انت بس شوفيني بالمايو حيغب على قلبك. لك ولا عشو شايفه حالك؟ عشو؟ عهالجسد اللي بتهوي. أطرميزي؟ ولا عالسحبات اللي ولك خلص؟ ولا عالخصر، والله لقيتك الليلة. هيك هيك بدنا نمثل بلاش. أطرميزي خلص روح اقعد هونيك وما بتعاطى معي وما بتعاطى معك. روحي عادي مطرح ما بدك، روحي الله يبعد عنك شتوت الحلال. يتعبشوا فيك شتوت الحرام وينتفوك تنتيف. وليه انت بدك تنتيف؟ ولك انت بدك منو هذا؟ بس على الناعم مش مشكلة. هونيك بدك تعض وقاعد هونيك، ما لا توصل لك تاكل 100 نتشة قبل ما توصل لك. ما بيزبط منك غير رمش هاينة حبيبي. تعود هون بحضنه لغسان، اكثر شيء بيستفيد غسان. شوفي هلا خير. أطرميزي. نعم. قبل ما تروح انت تقعد هونيك وانا اقعد هون لوحدنا، في بدي اسالك سؤال. قول. انت لك زمان تيجي على هيدا الشط؟ كل يوم بجي انا على هيدا الشط بتصيد عراميط. شو حلو. طب أطرميزي بشرفك، انا جايبه معي ثيابي، بدي غير ثيابي والبس المايو، وين انتم بتغيروا؟ لا نحن مش قاعدين بكان، نحن نحن بلاد عربية، بتروحي ورا شي صخرة بتلبسي. شو صخرة؟ ورا شي شجرة بتلبسي. لك اي شجرة؟ تعال تعال لك تعال. شفتي هالقصبات النايمين هونيك؟ هونيك ايه. روح البسي وراهم. ولك يقصف عمرك ما انهم نايمين ببين كل شيء. ما بس تشلح بيوقفوا. هيك بيوقفوا. لك ولا ما تخليني ابتلي فيك الي ساعة رايح. تضربيني ايه عم يا تراميزي، ما معقول انت. ركز معي. لما بيجوا البنات بدهم يغيروا ثيابهم ويلبسوا مايو، وين بتشوفهم عم يغيروا ثيابهم؟ لك يعني نحن واحد بيحمل منشفة والثاني بيلبس وراها. يا ربي على هالمصيبة، وأنا وحدة صاحبتي ما لا ما تضايقيني بحديثك، ما تقهريني بحديثك. ليه؟ كلنا عنا اخوة بنات. ايه بعرف، بس انا بحمل لك المنشفة وبتلبسي وراها. ليك شو كذاب، ليك ما بدك تقعد تتناوز. يا انا بقى انا بدي عشو بدي اتناوز؟ عشو؟ عجزني بتغير ولا السحبات مثل عشو بنت الحلقة صار بدها بقبيرة. لا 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 اذا بدك اعملي مع المطعم فيي. بدك انتوا الحالة بالمسرحية. بدك تشرب عالشط؟ عالشط وين بدك نشرب؟ يلا خليكم، يلا كل سهرة وانتم بخير. يلا. لا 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 يا شفت شفت شو صار؟ لايكي قديش لايكي. الله يخرب بيتك. مبسوط غسان؟ وليه بشرب 24 بشرب ولك بشرب صندوق بالبيت ما بفور. اوعى انت، اوعى انت اذا بتمشي حد النهر والله لا يبقى البحر واصل لعنا لهون. ولا تراميزي. ولا تراميزي ولا بطيخ. لا بعد عم بتمثل ايه؟ لا واضح. ولك شو عم تعمل؟ نفر ما بيوقف نفر. لك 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 قديش لك لك يخرب بيتك. عسل. مع اخر شيء. لا حبيبي يلا كاسكم بعد في نقطة. شربها عن جد. خلص يا خيي بدنا نكفي بعد في سكتشين ايه لك جمهورك يا برافو. طبعا ايه فرح تعرفوا. هلا صرنا وين راحت؟ هون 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 شربها ردة. ما انتبهت لك، ما انتبهت. اهلا وسهلا فيك. لكن نحن ايه نحن وين كنا؟ اهلا. ايه ايه لك شو كان؟ هذا دليفري. شو شو شبه؟ لكن ليلة باذن الله على البحر رايحين. والله ما هلا بنشربها توي بعد والله لا اشرب. سامع بالدفاع المدني؟ بدها دفاع مدني بيرة. ايه قولي لي شو كنت عم بتقولي لي؟ نسيت. انا بقول لك انا بحمل لك المنشفه ايه. وانت البسي وراها. بس واذا تنقوزت؟ عاوز انا؟ ان شاء الله يتفقروا عيوني اذا بشارتك ب1000 دولار اذا انا بتنقوز. عن جد؟ ايه okay، لانه 1000 هيك. طب هلا شو عم تعملي قاعد عم تلتهي؟ عم شوف بعمل لك check 1000 دولار وريح حالك. ايه اتراميزي، ما في حل غير انت على الشط. خلص خلص please ساعدني. خلص خلص لوين رايحة؟ يا عمي لجيب المنشفة غير. لا انت ضايفة عنا، معقولة انت تجيب انا بضيفك المنشفة من عندي. شو مجنونة انت ضيفتنا ولو هيك ولو كيف. اتراميزي انت كثير متحسن كثير طبعا. اخر فترة ولو تجيبي منشفة من عندك وانا موزون. هي شو اتراميزي؟ منشفة. بعرف أنها منشفة، شايفتها أنها منشفة. منشفة. هي شو بدها تغطي؟ لا تغطي. هاي بتغطي الأساس هيدي، شو بدها تغطي؟ شو بدنا؟ أي أساس؟ شو بدنا بالقشور نحن بنغرب. لا أساس. فوق براك وبرتاح، فوق براك وبرتاح. لا هيدي طويلة للأساس، بتصور هيك بغطي الأساس. هي لا أكثر هيك هيك بتصور. هيك هيك بغطي الأساس. بتصور القديم بالأساس. خلص دبرناها. خلص عملوا عن جد لك ولا مربع. لا شو عنك؟ ها؟ اتراميزي انا minimum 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 بدي منشفة هالقد قدها. بدك نايكي انت. شو؟ قولي بدك نايكي، بعد لنا صارت عنا ساعتين عم نحكي. بدك نايكي لا يطلع لك اكبر نايكي بالانتر. بدك نايكي ومنتعوتيني. قولي لي بدك نايكي. اتراميزي بدك نايكي تبع sport. Sport علينا بدك. ولك انا ما بالي بالماركة اتراميزي، انا بتعرف شو خلص ما بدي اتسبح. لا يا عمي طولي بالك. رح اعترف لك بشيء. قول. اصلا انا ما بعرف اتسبح وبغرق بشبر مي. عن جد تغرقي؟ وعشو تعطيهم؟ شو هول؟ شو هول اتراميزي؟ انا من انا وصير فكركم بتفوتوا. شو هول بيفوشوا عليهم؟ البواسات، البوافات. ما صرنا كبار، ما لي عين البسهم يعني بيناتنا. عن جد؟ شو بدك فيهم انت اصلا؟ شو هي؟ كيف؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ لا ما تواخذيني، ما هيدا من شريحة الزبالة هدول. لا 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 هيدا صار نحن هيدا يقصف عمرك، قصف هيدا مشان غير. من اي منشر غسيل سارق؟ ما عم بسرق انا ولو هدول هيدا. اتراميزي قولي لي. ضيعت لي وقتي وروحت كل نهاري وجيت زهقتني وقرفتني. طب لكن ليش ما بتتصيدي؟ سمك؟ لا رجال، شو سمك؟ ايه رجال سمك. ما بعرف، الاثنين ما بعرف اتصيد. ما بتعرفي تتصيدي سمك؟ عندك قصبة؟ عندي قصبة أنا. يا لطيف. عندي قصبة بيوقفوا بالصف، دخيلك فرجينا قصبتك. دخيلك كمشنا قصبتك. Wow. بس أنا مش من مكان إجا بس أنا في ناس معينة بعطيهم قصبتي. أنت بتكبر. إيه إيه قصبتي هيك، هيك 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 تعجب خاطري. هالقد قد وشايف حالك فيها؟ لا هي هالقد هيك، بس انت لما تحطي ايدها بتصير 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 قصبة بتصير. يا ويلي فظيعة غريبة عجيبة، من وين جايبها؟ من لبنان ولا من برا؟ لا جايبها من برج حمود. والله؟ ايه هونيك عندهم كل قصبة برج حمود. عن جد؟ ايه فرجيك اياها. ايه هي شو عم تعمل؟ عم فرجيك اياها. ليش هيك؟ عم شلك الطعم. اي طعم؟ يا اختي كيف بدك تصيدي بلا طعم؟ ما بده يكون في طعم. شو بيعرفني انا هلا؟ فرجيني العصبة اول شيء تكرم وبنقرر اذا بنتصيد. تكرم عينك. يلا لك منخارة مثل الزحليطة هيك غريب، كيف هيك عاملة ما بعرف. ها ليك تفضلي هيدي القصبة، مثل ما قلت لك هالقد وهالقد. هلا هاي قصبتك وشايف حالك فيها؟ ايه فكرتها شي قصبة. مشيها بايدك. ايه لك شفتي وين صارت؟ يا لطيف، هاي بايد وحدة، لو بايدتين كنت بلشت تتصيدي من شكة. واو فظيعة هالقصبة، ولازم بس تعرف ما لي تصيد. هدي خذ ضبة. ايه انتو هيك اخر شيء ضبة ضبة، قعدوا كل الليل ضبضب فيها انتو. وهات لا ينضب وهات ما لا ينضب، شو بيضبوا بالليل؟ ضبوا اخر شيء. طب خلص ضبوا وخلصنا. عم نضبوا ليش بينضب مع بينضب؟ شو علقت؟ انت معك بده يعلق؟ ليك ليك رافض. ما تكونوا مش اصلية هي وغشينك فيها. بتعرف قطرميزي ليك راح الوقت. يا ويلي يا ويلي يخرب بيتك. ليه؟ لا بدها وضاع الوقت. بدها دخيل الجريك بدها بيرة. يلا يا جماعة كاسكم دخيل الجريك. ما في ما في يا عيني ما في. اي ما نفسيا بتضايق. يلا كاسكم. حرام عليك ارحمني يا اخي، بعد عم تفوق يا اخي. كيف؟ Non stop non stop 2 3 4 ويلا. شيء غريب يا شيخ. اهلا اهلا. ولابسه بلون القنينه، شو بدك اشربي؟ قولي هاتي لتشوف، خبرينا. قطرميزي. ايه؟ بتعرف شو؟ ايه؟ خلص نهار وانتزع نهاري من وراك مثل العاده مثل كل يوم. رح احمل حالي. معلش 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 ما تنقزي. رح احمل حالي. ما في شيء بنقز. رح احمل حالي. ايه رح احمل، رح احمل حالي وروح على اليخت. يخت؟ شليتي عندك يخت؟ عن جد؟ لا استأجرت يخت، قلت بغير جو، بروح بريح اعصابي. قالوا لي اذا باخذ يخت وبفوت بنص البحر. أيوه. وبعمل مثل التايتانيك كثير بروح. مثل مين؟ تايتانيك. بتروح؟ تايتانيك؟ ايه تايتانيك ما بدي روح. بتروح؟ قلت 3 سنين بدي التايتانيك انا. Please قطرميزي، وبتعمل انا وياك المشهد الشهير وبننبسط. ايه حلو الفيلم كثير، احلى مشهد بالفيلم اياه. ولو هيدا. روح بلاك الهوا بلا هيدا بلا بلا هيدا الحمار هذا المخرج. هيدا حمار؟ لا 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 احلى مشهد، وكانوا حاطين ايدهم بالسيارة هيك هذا. اي سيارة؟ هيك هيك، وفي غباشة على الازاز وهي غباشة؟ شو هالحمار هالمخرج؟ هيدا حمار؟ عدته 100 مرة لشوف شو عم يعملوا جوا، هو عم يصور لي ايدك. روح ينقبر يا قطرميزي. يا يخرب بيته انا. وليه ما تحكي انت؟ عاش 3 ساعات ما شفناه غير عم يندفن بقلب المي، روح ينقبر انا. يندفن؟ اذا بتريد هذا فيلم هذا؟ انت حرام تحضر افلام. روحي شوفي، روحي شوفي chasse et pêche الساعة 12. شو هيدا chasse et pêche؟ هذا هونيك افلام ثقافية. تبعول الحيوانات؟ ايه هذا جاري اكبر حيوان، اكبر مشاهد للساعة 12. انا قلت بدي احضر الساعة. ايه تسقف قطرميزي. حطيت الساعة 12 الا دقيقة، حطيت عم بحضر chasse et pêche. كانوا غزلان مش كانوا غزلان ماشيين، وفي واحد حمل لك بارودة بده يقوصهم. ايه ايه الساعة 12 على القد. ايه بيروحوا الغزلان، بيجوا بنتين بالزلط. شو؟ وبالالماني انا شو بفهمني بالالماني؟ بدا دخبخ. انا شو انا تربعت. هلا بدي اروح اتعلم الماني. ليه؟ يا اختي عم تعجق دخلك، في كثير سكان بالمانيا؟ لا لا عادي. تاني مشهد 5 6 قاعدين باوضه ما متسيعين. طب خلص خلص سكر على الالماني. حلو كثير بس. كثير حلو. بعدين بدا دخبخ. هيدا شو هالعالم اللي بنسقف في هيدا؟ خلص. ايه هلكتنا يا زلمه، وطي صوتك. خلص. ايه. طب بتروح لنعمل انا وياك المشهد الشهير؟ نعم نعم روح. يلا يلا الحقني. يلا قطرميزي الجو من هون بيعقد، الهوا بيعقد بصب. وينك؟ يلا تعال. روقي على رزقتك. هيك دغري. طيب okay قطرميزي، يلا تعال. روقي على رزقتك. ولك يا قطرميزي يلا تعال، شو ساعة؟ معك انت ساعة؟ راس سقفة 3 دقايق. 3 دقايق المشوار من هون لهونيك. من هون لهونيك، اسم الله عليك يا الساعة. ايه هات لنروح، يلا جاية جاية. حضري حالك لل six packs. قطرميزي okay، عمول ايدك هيك. ولك وين ايدك؟ ما في قلي. قطرميزي رح تخليني اقبرك. عمول ايديك هيك. روقي على رزقتك. شو حالتي؟ هيدا الزلمة شو حالتي؟ إذا بتريدي مشهد هيك بيقول بدك تضحكي فيه، أنت بعيدي عني. لا هيك المشهد. هكر ليوناردو دي بارتوتيخا. هيك عمل المشهد، عمل معروف. إذا بتريدي أنا ما بعمل مشهد إذا ما كان في قتلته للزلمة، في إحساس، في ريال، بده ريال ليحسوا الناس. ريال مدريد. ريال مدريد. وقف وراي لشوف. خرب بيتك، في واحد يقف وراك. هي عمال. زبطي زبطي يمين شوي. لا لا نوقف مشان الكاميرا ما تبين. Okay. ايه لبين انا ورا وجهك. ليش انت بتروحي تفكيرك؟ ما بعرف على السيء. ليش بروح تفكيرك على السيء؟ يمتنعن وهن راغبات. روح على اليمين. ايوه. مش الحال؟ عم يمشي مثل الديزل، بدي وقت انا بس ان شاء الله بيمشي. عمول ايديك. عيد عمول ايديك هيك. عيد السؤال لو سمحتي. معك. اول شيء عمول ايديك هيك. ايه اعلى، برافو اتراميزي. Okay اتراميزي واقف؟ واقف. واقف منيح؟ انا اللي بدي اسالك. لك ولا. Bonsoir عن جديد واهلا وسهلا بالجميع. هلا وصلنا لفقره هي الاحب على قلبي، فقره ما يطلبه المستمعون والمشاهدون. الراعي دغري بيلبي على السريع. يلا اطلب حدا. جنبلاط. يا زيزي يا زيزي، أريد أن أقول في هذا الظرف، في هذا الظرف العصيب، أنا دائما بحك براسي، ولكن تيفك النحس عن لبنان لازم انقل منطقة الحك من راسي إلى وين؟ إلى أين؟ قولها لك أنت وقح مثلي بتقولها. برافو عليك زكفولو. يلا شو بقى ما يلا رئيس لحود. شيف أنطوان، هاتك بعد ما أكلت أنت عندك جوع قديم، روح جاي دوره الشيف أنطوان. ايه. يلا رئيس لحود. أنا كتير مبسوط الليلة، وأنا بتضايق بس الدنيا تثلج. أنا بحب دايما الدنيا مشمسة تضل أعمل bronzage ويضل جسمي سكسي. وأنا بدي أقول لكم إني أنا الوحيد اللي زلمة، لأنه إلهم سنتين مش عم ينتخبوا رئيس جمهورية لأنه مش عم بلاقوا زلمة. عرفت ليش مش عم ينتخبوا رئيس جمهورية؟ مش عم بلاقوا زلمة. أنا آخر زلمة إجا على رئاسة الجمهورية. زقفولي. يلا مين غير رئيس لحود؟ لحظة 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 لحظة، واحد واحد. بري يعني أنا بريد أقول لك الآن، بريد أقول لك الآن إنه باتجاه هذا الأمر، تجاه هذا الأمر أنا بدي أقول لكم إنه الفنان خينا وحبيبنا سعد رمضان، سعد رمضان، أنا بدي أخبركم قصته باقتضاب. اجوا اهاليته لاستاذ سعد رمضان قالوا لي يا دولة الرئيس بدك تفوت لنا سعد على المجلس. قلت لهم يا عمي بنفوته وبنعمله نائب. قلت لهم هذا الزلمة بتعذب بتعذب، قالوا لي ايه بتعذب. قال معه 6 7 ليسانس و10 12 دكتوراه، وقال دارس business. قلت لهم صاحب صيت حسن وسلوك حسن، قال ايه يا عمي هذا الزلمة يعني اشهر من ان يعرف ومطربشي كمان. قلت له فليكن الان. قلت له سعد رمضان بيعرف يكذب؟ قال ما بيعرفش يكذب. قلنا له روح تعلم الكذب وتعال بعملك نائب ب5 دقائق. تحياتنا الى الدول العربية الشقيقة واللي عم بيحضرنا من الدول العربية، من تونس. اهلا وسهلا. اللي مشنطف. يعني ليك man unbelievable. يعني basketball كان رائع رائع، بس بعتقد انه ال basketball رجعت عم بتعيش حياتها، بس الوضع بلبنان يا غسان يعني كله ball ب ball، يعني بلا basket. يلا وئام وهاب. لك هيدا ابن الطايفة بدي قلة لرجاء، بدي قل لك يا رجاء انه الوضع بلبنان وصباطي سوا، والوضع بسوريا وصرمايتي سوا، وانا بدي اقول لهم، يعني بدي اقول لهم اذا بدهم ينطروا، بدهم يشوفوا شو بصير بحلب. كل ما تقدم الجيش السوري كل ما قرب ميشيل عون من كرسي تبع عبده. وانتهى البيان هون. الرئيس بشار الاسد، يلا. ايه رئيس بشار. نحن في سوريا لسنا ابدا في حالة حرب كما يشاع على شاشات التلفزة، انما ارجوك استاذ غسان اضبط اعصابك قليلا او اذكرك بالبوريفاج. نحن في سوريا لسنا في حالة حرب، انما هذه الساحات التي تشاهدونها على شاشات التلفزة هذه نحن نقوم بها بسبب تغيير الديكور في سوريا. شكرا لكم ولإصغائكم. يلا مين بعد؟ لحظة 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 لحظة. انت دافع يا استاذ يزبك؟ انت عم تقول سنيورة دافع قبل ما تفوت على الباب؟ وين وين انت دافع؟ هلا دوبلوا له الفاتورة. انت الوحيد اللي رح اخلي عليك 5000 بنزين باستثناء كل اللبنانيين. انت عم تقول سنيورة، ها؟ يا عيب الشوم عليك. يلا مين كمان؟ شيخ امين. يعني حقيقة نحن حقيقة نحن ما عندنا امل الا بسامي. مزبوط يا بابي، نحن الامل كله فينا. جورج عدوان، يلا. Bonsoir لكم جميعا. الخطوة اللي قام فيها الدكتور جعجع ورشح الجنرال هيدي كان لازم تصير من 29 سنة ونص، بس مثل ما تفضل فادي وقال انه 11 سنة بالحبس هلا بلشت تبين نتيجة، فمعك حق يا فادي شربل. لحظة، بما انه قلنا فادي شربل خيروه لحظة لحظة، قلنا فادي وانو نزي نزي لك واجه، لك شو عم تعمل يا واجه؟ لك شو عم تعمل؟ شو هذا يا جماعة؟ هذا مرتك، هذا مرتك كان، انت شو عم تعمل؟ لك يا واجه، الله يخرب بيتك يا واجه، يا واجه، يا واجه، يا عالم يا هو. مبسوط انت؟ مبسوط يا اهلا. يلا الوزير جبران باسيل. لك شو بيك فارط؟ أنا كتير مبسوط الليلة إنه حليفي وحبيب قلبي أستاذ أنطوان زهرة، أنا بعتبره لأستاذ زهرة هو ضلع من أضلاعي، هو حشيشة قلبي، وإن الله راد رح نخوض معركة النيابة بقضاء البترون جنبا إلى جنب، وإذا أنا طلعت مثل كأنه هو طلع، وإذا أنا خسرت مثل كأنه هو خسر. خالد مجاعص. أعزائي، نحن من ملاعب غزير والفريق الأخضر رح بتابع مسلسل التهديف عن 3 نقاط، ومعنا ال Tiger فادي الخطيب. Tiger فادي، شو رأيك بماتش وال game اللي جاي؟ انه بعتقد مباراة كانت كتير منيحة و it was big game، وبعتقد انه season عم بيكون كتير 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 منيح، وانا كتير مبسوط، و thank you لإلكم. غسان سركيس، يلا بما اننا فتنا coach غسان سركيس. يعني بعتقد انه شباب لعبوا كتير منيح، so بعتقد between فادي والاجانب بعتقد ما في فرق، يعني بعتقد انه فادي هو لاعب اجنبي على ارض الملعب، بعتقد يعني اللي برجح كفة الرياضي انه معهم فادي اجنبي خامس على ارض الملعب، so بعتقد الرياضي رح يربحوا ال season السنه، وبعتقد شانفيل يعني رح يطلع الاول بس من تحت. شيف انطوان، علي ايدك شيف انطوان، علي ايدك شيف انطوان. اول شيء قبل ما اقول شيف انطوان بدي اقول انه شيف انطوان من احب الناس على قلبي. يلا شيف انطوان. Bonsoir، اهلا وسهلا فيكم، معكم الشيف انطوان استثنائيا من ال LBC. اي ليلي مدام رح علمك طبق طيب كتير، هالطبق هو dessert. هال dessert منه tarte au chocolat ولانه ابدا bain-marie، انما هال dessert بحبوه الرجال كتير. فمين بيحزر شو اسمه هال dessert؟ عش مين؟ تقبريني لو رجال قال عش السرايا كلنا قلنا نص مصيبة. لا مش عش السرايا غسان، لا يا ميشو، no no. يلا شو اسمه هال dessert بحبوه رجال كتير؟ لحظة، مين قال كسكس؟ يوسف حداد قال كسكس؟ بسلامة فهمك يا حبيبي، الكسكس مالح. إذا مش ضايقه روح ادوقه وارجع خبرنا. ليك في كذا طريقة تدوقوا فيها. فيك تغط اصبعك غط، فيك تغط وتلحس لحس، حسب انت اي طريقة. كسكس ها؟ يعني عين سنين هالزواج يا مدام قولي له انه الكسكس مالح، قولي له علمي. شاطر يمثل لي على التلفزيونات، تعمل لي ادوار بطولة. فاذا ما حدا حزر شو؟ لا مش هيك، ما بحبوا شيء كثير. فاذا يعني قربت عليها كثير بس قلتها غلط. هال dessert قلنا بحبوه رجال كثير، اسمه تيراميسو. يا حبيبي انا متخرج من جامعة السوربون بفرنسا. فاذا مدام مثل ما بتعرفي انه كل شيء dessert ببلش، بدي الستات بشو ببلش dessert كريم؟ لحظة علي ايدك، بشو ببلش ال dessert؟ يسلم تمك، بيضتين، برافو زقفولة. نياله جوزك، مبين عنك ست بيت وشاطرة. حضرتك مرته النادر؟ مشان هيك اسم الله منقوف في صحته. كل ما بشوفه بشوفه عم يضعف. هلا عرفنا ليش. تري اذا هلا الساعة 11 12 الا 5 نبلش بالبيضتين، بعد 12 لتطرق الكرتونة كلها. مثل ما قلنا انه كل شيء حلو ببلش ببيضتين، بس يا مدام خوري القصة كيف تستعملي البيضات بالتيراميسو. الشيف انطوان بينصحك اذا بدك تكسري البيضات هيك، اذا مسكتيهم هيك وبدك تكسريهم هيك، no no ما بيسوى هيك، بتزلبي على حالك. بعدين هاي طريقة بتوجع، no هيك ما بيسوى. بتمسكي البيضة بإيدك اليمين، طلع فيها نادر، هيك بدك تمسكيها. بلدي بلدي، زلعين رح تنزل تحت الطاولة. يا أخي زلعين طبس له طبس له. تمسكي البيضة بإيدك اليمين وبتقربي عليها الكسرول يلي عم تشتغلي فيها، وبيطلع عندك التيراميسو، لأنه مثل ما بتعرفي البيضة والكسرول خلقوا تيكونوا حد بعضهم وصحتين من الشيف أنطوان. وبالختام، بالختام مدام بقول لك إذا جوزك قال لك، شو بيقول لك جوزك؟ شو يا شيف أنطوان شو بيقول لها جوزها؟ لا اعطيني فيه، شو بتقولي له؟ لا قولي له روح لعند امك وانت عم شقلفي. طيب يلا بعد رح نختم هلا بشخصية شيخ بشير جميل. نحن قررنا إذا كان وللبد مصيرنا بخطر هون، نحن منقبل ناخد هالمخاطرة علينا، نحن منقبل ناخد هالتحدي هيدا. إذا انتصرنا منكون حققنا بلد ل100 سنة لقدام، إنما إذا خسرنا ما منقبل نعيش لاجئين بأي بلد من بلدان العالم. وتذكروا كتير منيح إنه نحن قديسو هذا الشرق وشياطينه، نحن صليبه وحربته، قادرون على إحراقه حين أحرقوا أصابعنا، وقادرون على إنارته إذا تركونا على حريتنا. يا سياسيين ويا زعماء الطوائف بلبنان، اتحدوا ولو لمرة وحدة بالتاريخ كرمال الشهداء يلي سقطوا تيبقى لبنان ال10452 كيلومتر مربع حر سيد ومستقل. Thank you. مشينا لعساتك مرسوم دروب. استمارتك تعبت، صار فيك تفل. شكرا. عمولوا كل واحد بيطلع لي ابشع من الثاني، ولك ما في ولا واحد حلو وجقل انه خرجي يعني. اللي بعده. هي هي يعافيكم العافية. Sorry، شو عم تعمل هون؟ نعم؟ شو عم تعمل هون؟ ما أنا متطوع بمخيم النازحين السوريين. شو بتعمل؟ برضع نازحين. نعم؟ برضع نازحين. شو هيدا؟ ما أنا على الرضاعة. إيه؟ صت شدري. أنت عملت له تجميل. طيب إنه ليه له ثلاثة؟ 3D هيدا بيجي. أنت لبناني ولا سوري؟ Bisexual. نعم؟ وجه قفا bisexual. طيب ليك ما زال أنت من هون من المخيم، في أسألك كم سؤال؟ إيه لحظة بس لفك بزة. أنتوا هون كنازحين بالمخيم شو عم تتروقوا كل يوم الصبح؟ والله كنازحين سوريين كل يوم الصبح بناكل corn flakes وحليب، زبنة وليتون، زنقوشة معطر. طب ليك مزبوط عم بيصير عندكم تحرشات جنسية بالبنات؟ أعوذ بالله يا حبيبتي، نحن كلنا متعلمين هون، كلنا أولاد جامعات يا عيني. والله ليه حضرتك شو دارس؟ اغتصاب واجتماع. اسمها اقتصاد واجتماع. هلا مغتصب مفيد، بدك تعطيني التركونة؟ روق قبل التركونة، ليه لابس أصفر؟ نعم؟ ليه لابس أصفر؟ والله أصفر شي بحب اللون الأكتر، أنت شو إلك معي؟ ليش أنت مع مين بالسياسة؟ مع السيد حسن الحريري. شو؟ سيد حسن الحريري. كيف زبطتها هيدي؟ ما قلت لك bisexual، ما كنت تصدقي. طيب ليك أنت بوقت فراغاتك شو بتعمل؟ شو هواياتك؟ بتوقع. بتوقع بتوقع. كيف يعني؟ لك بتوقع مثل عبده ليلى اللطيف. بتتوقع مثل ليلى عبد اللطيف. صح. ايه طيب، وكم مرة بتمارس هالهواية بالنهار؟ والله بالنهار بمارس شي 3 مرات. ليك فيك تحكيني بس تنزل على لبنان لتحت؟ على الفسر 3؟ ايه على الفسر 3. واتسابك مش شغال؟ لا مش شغال، بروح انا وياك بناكل Chinese. شنايتيز ما باكل. ليه؟ Vegetarian، ما باكل لحمه. طب ليك شو بنروح على الجميزه؟ اجري بالزميجه. لك ليه؟ برستيزي ما بيسمح لي انزل على الزميجه. دخيل برستيزك انا. بدك بنروح DT. Downtown؟ لا ضاحية تحتها. مرة هيبة وهفي بذاتها اشلع عنا على ال DT ورحنا تعسينا شوا. والله. وحياة عينك بس خلصنا فتنا انا وياها على البيبي. على ال BlackBerry؟ لا على برج البراجني اللي عندي على البيت. فتنا قعدنا دورنا الصوبة وقعدنا نكوي شستنة. كستنة. شستنة. كستنة. قامت هيبة وهفي. هيفا وهبي. هيبة وهبي. هيفا وهبي. ليش انت كنت؟ انت كنت؟ لا. سبي دوزك وخلي كرة اسمها هيبة وهفي. طيب شو شكلها صار؟ مثل الكولا كوكا هيك بتيجي. وبعدين؟ بعدين قربت علي هيك هيبة وهفي. ايه؟ وحاولت تعمل معي علاقة طائفية. حبيبي اسمها علاقة عاطفية. لا اسمها علاقة طائفية. لا اسمها علاقة عاطفية. بقول لك اسمها علاقة طائفية لأنه مساقبة أنا وهيبة وهفي من نفس الطائفة. عن جد؟ والإمام علي. وبعدين؟ بعدين قربت علي هيك هيبة وهفي. إيه؟ وبلش في French kiss. أه؟ شو؟ ما فهمتيها؟ لا. طب هيك. ايه French kiss. ايه شو عملت؟ هي French kiss على الطاير. بتعرف شو، انا كنت عم ضيع وقتي معك اصلا. اعطيني هيدا ال baby خليني صوره انقبر، وخذ هيدي وفل. ما فيك تصوري هذا. بلا بدي صوره. هذا ما فيك. بدي صوره. هذا جبته بحصة اغتصاب واجتماع انا وهيبة وهفي، ما فيك تصوريه. بدي شوفه. على مسؤوليتك؟ ايه. شو هيدا؟ هيدا طبقة نسخ الأصل عني. والله؟ ايه. انت هيك خلفك؟ هيك خلفي أنا وهيبة وهفي. ما زال انت هيك خلفك. تعرف شو بدك؟ لا شو بدي؟ قطع نسل. شو؟ ما حسيت؟ إذا حدا منهم حس أنا حسيت. ما نقلنا الفرع. نقلنا الفرع. لوين؟ لهون. لا لا. يا جوري اذا بتريد شدنا هالبقر من هالحي ما عم نقدر نقعد من ريحه البقر. لديما وتاكل يشيل هالبقر يا عمي، يا عمي عشان العلم هيدي ما بتفهم يا عمي، شو هيدي يا عمي؟ يا عمي عشان هودي. مرحبا يا جماعة، لكيفكن؟ خليلي عارفكم كيفكن واحد واحد. يعني ايش بدي اقول لكم، يعني عندنا هونيك جيران، يعني شقوا على الشق والباب على الباب، انين بقر يا عمي، في حدا بيقني بقر يا عمي بين البيوت يا عمي، ايش الجيران هودي. والاسوأ والانكى من هيك، كل ما بيجي حدا لعنده بغلط وبيجي لعندي، ايش بيفكروني انه انا صاحب مزرعة البقر؟ والله لا حرق دين البقر اللي طلع من بقر بيو. بس انا ايش بدي اقول لكم، يعني في عندي اختي اسمها نجمه، اسا لهلا ماني مصدق نجمه كيف متحملة مع ريحه البقر. واختي نجمه رقيقه فروشي، يعني اسا اكثر من هيك انا ماني شايف، ما انا مولا عندها اختي. اهلا عوافي. حضرتك صاحب مزرعة البقر؟ ولا لا حرق دين موتيك اسا انت مفكرني صاحب مزرعة البقر؟ الله وكيلكم كل نهار وكل الليل هيك بيجوا لعندي، يا عمي بدي احط قرمه هون، وقول لهم هونيك بيت صاحب مزرعة البقر. هسه كنت عم خبركم عن نجمه، نجمه رقيقه فروشي، جسمها sympathique على الاخر، يعني هسه وين ما شفتها اليوم نجمه؟ نعم يا خيي. وينك يا اختي وينك؟ لسه ما شفتك اليوم، وينك؟ هون هون يا خيي قاعدة. إيه؟ عم لف tartine. عم بتلفي tartine؟ عش بدها تعمل لك ال tartine؟ اعملي لك شي طنجرة فاصوليا تقيت على قلبك، شو ال tartine ما ال tartine؟ اي فاصوليا يا خيي، اي فاصوليا، مالي نفس، مالي نفس من ريحة هالبقر. والله لا حرقني ريحة البقر والتبع البقر يا عمي، عش هالعلم هودي، وينك لسه ما شفتك اليوم؟ فيك تجي ولا ساكي ملهية بال tartine؟ ملهية بال tartine؟ عم لف tartine بتشهي يا خيي. بتشهي؟ ايش ما تحطي لها كبيس؟ يخرب بيتك مع الكبيس بيضعفك في خل انت. خلص خلص رح اجي رح اجي. وينك؟ تعالي شرفي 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 شرفي. ايه ضعفانة. ضعفانة ايه؟ ايه ضعفانة، هاي ريحة البقر ما مناسبتني بالمرة سيد. ولا لا احرق دين البقر واللي خلف البقر. سبيد اسمع ايش ما اقول لك. ايش في؟ انا بصراحة سيد كل ما بدي اتجوز، انا كل ما يجيني عريس انت يا بتطخه يا بتحشله، وانا خلص يا سيد بدي اتجوز يا سيد. فاليوم جاي عريس بده يطلبني، فباعد بيو قال بيطفق هو وياك، ايش رايك يا سيد؟ لحظة لحظة، في عريس باعد بيو ليطفق معه؟ بده يتجوزنا يا سيد. بدك تتجوزي؟ ايه بدي اتجوز يا سيد، خلص بقى يا سيد. حقك يا سيد صغرتي، اذا بيو للعريس مينو عزوقي بدي اوصى. لا حقك يا سيد صغرتها يا سيد، اذا حتقوصه حتخحلها يا سيد، لانه انا بدي اتجوز يا سيد، خلصنا بقى يا سيد. هات الفرد الهون نجمه، هات الفرد هون يحرق يا تدروس. واو، هذا اللي بيبيع بقر هون؟ لك ايه ايه هذا بيته. انت مأكد هذا اللي بيبيع بقر هون؟ لك يا عمي هذا بيته. ايه ايه هذا بيته؟ لك ايه ايه. ليك تطلعش البقرة قبل ما ندفع حقها. ايه. ها؟ ايه. صفات ال pick up؟ صفات ال pick up. ايه. انطرني. ها؟ ايه. بهلي انت بهلي ما هيك؟ ايه بهلي ايش بدي اعمل؟ بهلي ايش بدي؟ يا اصحابين البيت، لك شو هالاخرة هيدا يا عمي؟ عندي طور بالضيعة بدي جوزه ما عم لاقي له بقرة. بقاش حدا عم يقني بقر بالضيعة. قالوا لي في واحد ببيروت ببيع بقر، جايين ان شاء الله نتفق معه على شي بقرة ناخدها لهالطور اللي عندنا فوق. يا اصحابين هالبيت، ايش هالبيت هذا يا عمي؟ اهلا اهلا. ايش بتريد؟ ايش بك؟ ايش بتضيق؟ ايش بك؟ هسه ما تكون انت شيء مثل اللي قبلك. ايش ايش بك؟ ايش بتضيق؟ جاي بدي جوز اللي عندي. اهلا اهلا بربك وصلت. اهلا اهلا، انت جاي بخصوص نجمه؟ مسمينا نجمه؟ ايه اسمها نجمه. نجمه نجمه، ايش بدك؟ اهلا بربك، تفضل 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 تفضل. اهلا بربك، اهلا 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 فيك، اهلا اهلا وسهلا. لك حبيبي من الاخر. ايه محسوبك بطنوس. ايه اهلا. لك احنا نحن الشكل ما بيهمناش. ايه نحن بهمنا صحة، صحتها منيحة بناخدها ونمشي. إسا من ناحية الصحة يا ابو طنوس ما يكون لك فكر ابدين. يعني ما شاء الله عنا نجمة بتاكل 24 على 24 متوسي. يعني ايش بدي اقول لك، يعني قد ما قد ما قد ما صورت اكلي، يعني بستحي اقول لك قديش صورت بتجي قد شي قد شي بقرة ونتفه. هذا المطلوب يا حبيب القلب، برافو عليك برافو عليك. إيه؟ طيب اسا بدي اسالك سؤال دغري. قول يا خيي قول تفضل. ما خبرتنا عن المحروس اللي عندك، دكر ولا خيخو؟ طور. طور يا حرام. والله طور، بطلع انا وياه يا خيي عم يفز عم مكان على العنزة على يا حرام عم يفز. انا عم بقول لك عم بفلح فز علي كان هلا. ايش بعمل انا؟ بعد ناقصني يركب لي الطور. لا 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 قلنا بدنا نجوزه مشان نريح حالنا ويرتاح هو هالطور ده. لا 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 بس وينك؟ اذا صار نصيب واذا فز يمين شوي دغري انا بعوصه. بنقول مبروك؟ لا لسه ما في مبروك، طول بالك على المبروك. نطول، تفضل. لسه بدك تستفسر عن شيء بدك. نعم. ايه تفضل. لك يا حبيبنا بزازة كيف؟ احترم حالك ولا اشو بزازة ما بزازة؟ يا خي بزازك ناقصين بز. ولك اسكت يا حريدي موتيك، اشو ناقصين ما ناقصين؟ وخي كيف بدنا ناخذها؟ بدنا نحلبها. ولك كيف بدك تحلبها يا حريدي موتيك؟ كيف بدك تحلبها؟ ولك كيف بدك تحلبها؟ كيف بدك تحلبها انت اخذينا انا بس بدي اعرف ايش بدي اخذها هاي؟ نبر اقعد نبر اقعد خي القبر. احلبها؟ خلص خلص بلا بزازة خلص يا خيي. بنقول مبروك؟ لا لسه بكير على عمره ما نقول مبروك. حقك يا زاز غرتي بس لو مكرمتي كنجمة قوستها. لك وقديش بدك فيها؟ مين هي؟ نجمة. لك نجمة ما بتتمن بمال العالم كله يا حبيبي انت. ايش؟ نجمة ما بتتمن بمال العالم كله يا حبيبي. يا خيي طيب بس بدنا ناخذها ببلاش؟ لك ما تحكي لي بهالمواضيع بخصوص نجمة. نجمة ما بتتمن وحقك يا سيد غرتي. عنده على بيروت ايش هالاهبل يا خيي. طيب عال اذا اخذناها ببلاش اول بطن الك تاكله بتذبح. لك اسكت لحرادي بضربك بالكرسي، شو بتذبح عم تاكله؟ يا عم بالمرة انت بالمرة يا عم انت جاي لتسم لي بطنك؟ جاي لتطلع لي السكرة؟ يا خيي خلص بنقول مبروك؟ لا لسه بكير على المبروك. عمره ما يكون في مبروك. ايه لسه بدي استفسر منك اذا بتريد. شريف اذا بحيل صار في نصيب. نعم. وتم النصيب يا حبيبي وصارت عندكم نجمه بهالضيعه. نعم. عندكم انتم شي دوش لتتحمم؟ في ماي دوش تتحمم يا حبيبي لانه نجمه موسوسه على حالي موسوسه. ايش بدها تتحمم؟ كيف لا بدها تتحمم؟ كيف بتنظف حالي؟ يا خي بلسانها بتضرب ضربتين. ولك يا حرق قديم موتك، ولا كيف بلساني ولا ولا كيف بلساني بدها تضرب ضربتين يا حرق قديم موتك. يا حرق اشباك اخي اشباك. شو اشباك يا اخي؟ اشباك. ولا كيف بدها يا حرق قديم موتك. اشباك. والله العظيم بطلع فيك على الحق وحقيقة. تعرفني ولا كيف؟ اشباك. كسرت لي الكروسه، كسرت لي الكروسه. تعال نبر بسنانك لمة الروح. خيي من رد بسنانك لمة الروح. اشباك يا خيي. حتى هم خلص عمره ما كنت يا خيي. بدك بتلكح بلساني. بدها مي خيي بدنا ننزلها على الطرمبه بنرشها ضربتها. لك كيف بدك تنزلها على الطرمبه؟ لك يا خيي كيف بدك تنزلها على الطرمبه؟ كيف؟ خيي كيف بدي اجيب لها مي انا؟ لا بدي اجيب لها مي بالخزان اساس مي انا ما بتحمم، الي 6 اشهر ما بتحمم. بتنزلها على الطرمبه. ابرع عنها ابرع عنها. خلص يا حرادين اللي بعتك علي عم هالمصيبه. لا كيف بدي انزلها؟ بحطها بال pick up منزلها. لك كيف بدك تحطها بال pick up؟ بال pick up يا حرادين ال pick up. والله العظيم بدي اضربه. ولا تعال هون، ولا تعال هون، بدي اضربك بهالطريقة. اقعد يا عم. حرادين موتيك كسر لي الكرسي. ايش هالاهبل؟ هيدي ورتي من جدي كسرت لي اياها. ايش هالاهبل؟ هلا كل حساب بحسابه. ايش هالاهبل؟ لا تعبتني يا حرق ديما وانت موتي. اقعد لله. بنقول مبروك؟ لا لسه بكير على المبروك. عمره ما يكون مبروك. لسه بدي استفسر منك على شغله. إذا بحيل بحيل صور نصيب. نعم. واستقامت نجمة حبلت يعني، في عندكم بهالضيعة دكتور؟ ايش؟ مستشفى؟ ايش؟ مستوصف يخلفه؟ والايش المستوصف؟ للقاش المستوصف تيخلفها. كيف بتخلف نجمة؟ أنا مخلفها. انت بتخلفها؟ انا مخلفها. اشتكي. ليش انت داية؟ لك انا داهية، اشد داهية. لك يا حرق ديني الداهية خلفتك انت. يا خيي بفتح لها جراية، بحط كيس نايلون لهون، مد ايدها بكمشوا بالجراية بسحب، ايش بدها يعني؟ ولك الله لا يخليني اذا ما بسحب، والله العظيم اذا ما بسحب زلعونك من عليك. لا لا لا. اشباك اشفي ليلي، اشفي ليلي يا خيي، اشفي ليلي، اشفي الليلة، اشفي الليلة، اشفي الليلة، بش الحق تحته ليه؟ يا حبيبي انا برعران الشربان. انا اشلي شربان وليه؟ لا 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 برهان عرهان عرهان عن بيروت عرهان لجنبك يا حرق بدي بيروت. عرهان بنقول مبروك. حرق دين هالعلقه علقتني فيها النجمة. لك يا حرق دين النجمة. بنقول مبروك. لا بكير على المبروك. عمره ما يكون مبروك. لسه بدي اعرف اخرتها النجمة معكم كيف. نعم. اخرتها النجمة بعائلتكم كيف؟ يعني انتم بهالعائله الكريمة. نعم. في عندكم assurance؟ في عندكم سكرتار؟ في عندكم ضمان اجتماعي، تعاضد، بطيخ؟ تعاضد؟ اخرتها النجمة بعائلتكم كيف؟ يا خيي اخرتها لما بتحتى نجمه بنركبها كلنا. يا حرادي موتك كيف كنت تركبوها؟ يا اخي يا اخي يا اخي ايش بدي اعمل فيها؟ بذبحها؟ ايش بعمل فيها؟ يا اخي ولا بدها تهدى؟ يا اخي لما بتهدى ايش بدي اعمل فيها؟ لك اشبك، لك اشبك، اشبك. انت بدك تضربني؟ ليه انت من عاد تضربني يا حرق ديما وطماطم يا خيي اشبك الليلة. هيك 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 يا حرق. يا خيي همنا. عود على الخزوق بلا هيدي. عود على هاك، بدي اقعدك علي، هاك هاك هاك، بدي اقعدك علي. يا خيي حرق ديني اللي بعتك علي. حط يا عمي حط. نبر عود. اشبك يا خيي لما هي بتهدى. مش انا بس بركبها لحالي يا استاذ كريم. ايش قلت؟ يا خيي بيجوا من الضيعة الثاني بيركبوها. ولك كيف بتقول هيك يا عمي؟ يا خيي ايش بدي اعمل فيها؟ بذبحها؟ ولك بدي اذبح لسان اللي خلفك وليه؟ شو اذبحها ما اذبحها؟ بنقول مبروك. لا ما في مبروك، عمره ما يكون مبروك. بدي بارك لك شي بكس بخلقتي. عشان اهبل هيك البكي. حرق ايدي يا عمي، حق صغرتي طلع لي السكرة يا عمي. شو هيدي؟ لك شو هيدي يا عمي، طلع لي السكرة. انا بعتني عنده. حرق ديني الدي اللي خلفك. بيروت عشان هبل هودي يا عمي، عشان هبل هودي يا عمي. حق صغرتي مثل كانه ركض لي 10 كيلو متر. ايه؟ تفضل جايبين لك هدية. ليه عشان معذب لك يا ابو طنوس؟ جايب هدية يا عمي والله ما تواخذني، بس انا دمي حامي يعني دغري هيك. روق طول بالك لنفكها، روق لنفكها، روق. بس قلبي طيب انا، عشان معذب وجايب هدية والله ما في داعي. شريف. اشي هيدا؟ حلقة. هيدي حلقة؟ ايه حلقة. يا هي حلقة. موتيك هيدي دولاب تراكتير ولا؟ حلقة حلقة هيدي. للقاش هيدي الحلقة؟ يا اخي ما حتى بمنخارها لنسحبها على البيك اب. لا كيف بدك تحطها بمنخارها؟ ولا كيف بدك تحطها بمنخارها؟ ايش بدي طلعها على البيك اب؟ لك بينزع بعلم ايش بدي اطلعها؟ ايش بك يا اخي؟ بحملها على ظهري بطلعها على البيك اب. بحملها على ظهري. ايش بك؟ ولك بدك وحق صغرتي لو مرتك هون بدعسك ولا لو ما كرمت مرتك هلا دعستك. ايش بك يا غسان؟ ايش بك؟ هون يا حريم. ايش بك يا خي؟ ايش بك؟ عود هلا بعد تتحرك. ايش هالاهبل البتيل؟ لا بعد تتحرك. يا اخي ايش الاهبل؟ انا اشبكني بالطاور، رب الطاور ساعة الطاور. اشباك هلا ايش بدك؟ ايش بدي؟ بنقول مبروك. لا سما في مبروك. عمره ما يكون مبروك يا خيي. إيه؟ ستين عمره ما يكون مبروك. ايه ايش هالاهبل هيدا؟ ما بدك تنقبر تشوفه؟ ننقبر، قوم لنشوفه. اقعد. ايش؟ نقبر اقعد هون. ايش؟ نقبر اقعد هون، انا هلا بعيط لها وهي بتجي لهون. ايش؟ بتعيط لها بتجي لهون؟ ايه بتجي لهون. بلكي رفستنا. لك يرفسك عمل لي خلقي. لك كيف بدها ترفسك؟ انقبر على هون لك. يا اخي بهالاوضه صغيرة بلكي عملت لها شيء، بلكي ولك تعمل شيء بتمي هيك. ولا اقعد هون وليه؟ ايش هالاهبل يا عمي؟ هنا هنا بالاخلاق بالخلي. هنا ما عنده اخلاق خلي. ايش هالاهبل؟ نبر اقعد هون. ايش هالاهبل؟ ايش انا شو جابني؟ ايه عيط لها، عيط لها يلا. هلا انا بعيط لها وهي بتجي. عيط لها يا عمي، عيط لها. يا نجمة. نعم يا خيي. غيا. ايش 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 وبتحكي كمان؟ عشو بتحكي؟ بتحكي ست لغوت. ايش تحكي ست لغات؟ حاسس صغرتي كانت تعلم بطرابلس بالجامعة. ايش؟ كانت تعلم بجامعة طرابلس. جايبها من السيرك يعني؟ احترم حالك ولا؟ ايش تحكي؟ احترم حالك. جايبها من السيرك؟ ما تقلب السيرك، ما السيرك ها. حاسس صغرتي بيلعب فيه. بنقول مبروك؟ لا ما في مبروك. عمره ما يكون مبروك. عشان جايبيني كراكوز؟ تفضل شريف. نجمة. تعال يا نجمة. شرفي شرفي الله لك شرفي. شرفي الله لك شرفي. ايه لبست وجيت. شرفي. لا يا حريدي ما بدك عسني. أشيها. لين عسني. أشيها. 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 هيدي نجمة. ايش؟ يخرب بيتك على هاللسان. هاي نجمة؟ ايه هيدي نجمة. هاي مجموعة كواكب ملازمين بعض عشان احترم حالك ليه؟ أشيها يا وين البقرة؟ بقرة؟ بقرة؟ ايه البقرة وين؟ هيا بقرة، نحن ما عندنا بقر، البقر هنيك عند جورنا بتاني شقه. ايش؟ يخلعني هيك خلع. انا ساعتين عم بحكي عن البقرة، انت عم بتبقر معي طلعت هاي زلمة بتاني شقة؟ ايه هونيك تبع البقر بتاني شقه. خيي اشبك انت اهبل بالمرة. زبط زبط هالخازوق تحت منك، عود عود. اشبك خير شوف وين رايح فين؟ رايح هاك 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 وجهك وجه الضيف يعني قصة قصة لك ساعة بتنشر بعرضنا وبكرامتنا وبشرفنا وبسليلتنا وقصة ما خلت قطعة بجسد هالمخلوق ما زفرته بهاللسان المجوي ورايح هاك وجهك وجه الضيف يعني. ايش بدك هلا؟ ايش بدك؟ ايش بفهم منك؟ مانك رح تجوز نجمة لابنك طنوس؟ ايش؟ هالبقرة بدها ابن طنوس؟ ايه. لك هاي البقرة بدها جاموس. بدها جاموس ولا لا حرق دين الجاموس الياباني اللي صمم ال pick up اللي تصنع بالصين وانشحن بالباخره بتركيا عبر بيروت، ويا حرق دين الترانزيتير اللي خلص ورق ال pick up دق له نمره جمركو، ويا حرق دين الدين اللي خلفتك والترانزيتير اللي عطيك نعمه تسوقي تسوق انت وتدرس نضيع لهم بال pick up تيجوا تاخذوا جاموسه يا ابن 60000 جاموسه. هسه قلت لي الثور اللي عندك تبعه هاي؟ هاي. هسه رح فرجيك اللي عندك. طخوا يا سيد. ايش بك يا سيد؟ نتذكر شاكر عبسي بس نسمع انفجار، رونالدو فركش ميسي قطعوا طريق المطار، اللي طالب بيرة وويسكي من 14 أذار، يلي عصير وبيبسي هو 8 أذار، مثل اللي سايق تاكسي حير الله وليد، وجعجع حلمه هالكرسي والحلم كتير بعيد، ما في حدا عالكرسي من ورا عون العنيد، بري عقد هالجلسة وبلفنا بالتمديد. حنعيش بالأشرفية والضاحية وطريق الجديدة، والصوت العالي حنقولها مسلم مسيحي، زعيم اللي انتخبته عامل سمسار، الله يخلصنا من 8 و14 أذار، الله يخلصنا من 8 و14 أذار. عاصم، أنا سمعت صوت ضبع برا. هذا أنا كنت عم غني ولك حيواني. Sorry. شوفي بينك وبينه. لمين؟ للضبع ولك حيواني، شوفي بينك وبينه، شوفي بينك وبينه. عاصم، ما في شي بينه وبين حدا، أنت كل شي بحياتي، أنت الضبع وأنت الأسد وأنت الفهد يا عابد فهد. مع إني أنا فهد بس عندي ميول غريبة للأسد. ييه، أول مرة بشوف فهد gay. سيدي بوزي يقول هيك. عاصم، ميول سياسية مش ميول جنسية ولك حيوانة. أصعب شي يا جماعة أنه مثلا تكونوا أنتوا أستاذ أو معلمة مدرسة بتعطوا دروس خصوصية إنجليزي فرنسي أو عربي. أنا بعطي دروس بالإنجليزي وإجاني تلميذ على أساس بده يتعلم ومش شاطر. المشكلته أنه منه شاطر، ما بيعرف يلفظ وما بيعرف يحفظ. ومثلا بعد في عنده 10 دقايق من الساعة وبعد حضرته لهلأ ما شرف وعنده فحص. ليكوا يا جماعة، شكله له ساعة مشرف. ليكوا يا شباب، أنا عم زمر لتعرفوا إنه أنا صفيت بنص الشارع، اللي بده يمد إيده على السيارة أخت اللي تبعه، فهمتوا لا؟ شرف شرف تلميذي الشاطر. مرحبا يا شباب، مرحبا يا وديم، مرحبا يا شباب، مرحبا يا وديم. ايه ده؟ شو هالعشة السيرة دي؟ مرحبا مرحبا مص مس، لك مس مص كله بيبسط. ابو عزيز، اهلا اهلا. ايوه ايوه، اهلا اهلا. ابو عزيز، nice hair. لك hair بهالشغلة. شو في؟ 4 ساعات علب عشة السير انا. عجقة sorry. ما كله من ورا ال sorry، مليونين sorry بالبلد قد العقربة. إيه؟ ابو عزيز بدك تصيب المثبت. هلا رحنا. لك كله سوا، ما لقوا غير البلد انا 10450. لك في ساعة رح انا. روق يا ابو عزيز. ايه هيدا مين؟ هيدا ايه انا قد ما بسب. ايه بعرف. دولتنا العزيزة إيه؟ حطت واحد وقف ورا فبس سب بزمر. هلا ايه ما فايقين غير علي، تاركين كل شيء فيه بالبلد وبالهم بابو عزيز. لك بدي عزيز انا. طول بالك يا زلمة، مش هيك الحياة. طب ابو عزيز. نعم. انا ولا مرة سالتك ليه انت بهالعمر قررت تتعلم انجليزي؟ كيف؟ ليه قررت تتعلم انجليزي؟ ولك عم بقول لك لا تعيدها، عم بقول لك لا تخبرني ليه قررت تتعلم انجليزي. بدي هيك. ييه الحمد لله. لوين؟ رايح والله لك امريكا فولت، كندا فولت، راح على بريطانيا. بريطانيا؟ Why؟ Why؟ لانه عم بتشت الدنيا. هلا عم بيبيعونا مي. لك فجورة عنا هالقد بالحي هلا قرع. هي زمر. خلص رعب. زمر قلد التزمير يا اخي. بعدين هالمدارس هالقسوطة هالاخوات بدفعونا القسوطة. معقول؟ معقول. مشان هيك بدي هاجر انا. والله منيح تمام. عزيز انت بدك تهاجر ومستقتل، انا عم بعطيك دروس بالانجليزي عم تدرسهم؟ لا عم بدرسهم. يعني هلا اذا انا قررت اعمل لك فحص بتنجح؟ ايه طبعا. طب انا بدي اعمل لك فحص. اعملي. وهيدا بتضل هون؟ لا هيدا ليك. ايوه هيدا ليك، روح اتغدى كل، هيدا ما بيسمع الضمير ما انا بس بدي سب بعيط لك. ايه روح روح روح، عم تخسر الدولة هيك زمامير، روح روح. ايه هلا فل؟ ايه فل. طب يلا ابو عزيز طلع على اللوح. فينا نطلع على ابو عزيز، على الجبل، على الجبل. طلع انا معلمتك. ايه نطلع، ليش ما بنطلع زي هلا؟ هي هي ارجع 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 مثل ما انت، لف بارضك وارجع لهون. لهون بدي ارجع. بتمشي جالس، بتجلس وبتمشي مثل الخلق. يلا. ليش بدي جلس؟ لانه بدك غصب عنك بدك تمشي جالس. لا ما فيني، في استحالة. استحالة شو رجع؟ شو؟ شباب مش ايه؟ الشباب هالايام بينزلوا البنطلون لهون، نحن لحالنا اجرينا ما بيسكروا. طب خلص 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 خليك. شو هيدا؟ ابو عزيز أنا رح أعطيك كلمات بالعربي. أيوة. وبدي إياهم منك بالإنجليزي. بالإنجليزي. كلمات سبق وأعطيتك إياهم أكثر من مرة وأنت أكيد صرت تعرفهم كثير منيح. ما بيأثر، تفضل. أول كلمة بتقول ما معنى كلمة السماء بالإنجليزي؟ سما بالإنجليزي؟ أسرع. لحظة شوي بس. أسرع أسرع. ice. شو هاي؟ ice. ice شو هيدي؟ ice في ice. مين شو؟ منين جبت ice sky؟ لك هلا حرف زايد. اي حرف زايد؟ هلا ان شاء الله بدك سقطينا. لا هلا ان شاء الله بدي احط لك صفر، هي اول صفر لابو عزيز. طولي بالك. رح اعطيك كلمة ثانية كثير هينة واذا ما عرفتها في مشكلة كبيرة. قولي لشوف. ما معنى كلمة الهواء بالانجليزي؟ هواء بالانجليزي؟ اسرع اسرع. لحظة شوي بس. اسرع. air. air، انا اذا حافظ شيء بالانجليزي هو ال air، انا هواء air. وطي air هواء air. انا ما حافظ شيء بالانجليزي غير ال air، air هواء. ابو عزيز شو بعمل لك؟ هن مسمينه air، انا بقول له لا. هي air هواء. خلص. ابو عزيز اذا بتريد air هواء. انت اذا بتريد يا لا انجليزي عندك air. طيب صح؟ خلص صح air ولا لا؟ هي بيناتنا هيك شيء. بس لانه انا ما بوثق فيك وانت بلا مربع واخلاقك زفت. تا ما اظلمك رح اقول لك اكتبها. جلس. لك هي جلسنا، ليش فينا نجلس؟ استحالة. لك بشو بدي اكتب على اللوح؟ وين ال تفضل. اكتب على اللوح، ما بتعطينا شيء بدك. هي هيدا القلم، هيدا إذا غلبطت. ما بغلط بال air أنا. طب اكتب يا فتحي زمانك لنشوف. لحظة لحظة، اعطيني اعطيني. شوفي. ما تكتب لي بهيك، اكتب لي بالطبشورة. بالطبشورة؟ ايه أحسن بالطبشورة. شو البف هيدي؟ ما بعرف، كل عمر المعلمات بيعملوا بف، ما بعرف ليش. بف بف بف. فعلا. ولا شو ها؟ ولا ليه ملقح على الارض؟ بدي اشوف اذا جاي ولا ولا ليه ملقح؟ ولا قوم ولا قوم، ما تخليني قوم قوم. شو هيدي اللي كتب لي؟ لا ما انا نكتب. اكتب. شو عامل اكتب؟ هاي ولك لها شو هاي؟ لا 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 لا، عالي كثير هيدي. لا هو إلها شحطة بس مش هالقد عالية. لا مش عم تمحي معك. ما عم تمحي، هذا ما بيمحى. هون هون هيك ما هيك؟ ايه air air، لكن ولا air. ها برافو زقفول. زقفول. لا زقفولو، لا برافو. لا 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 شوفي انا حافظ شيء، ما عاوز غير هذا. قلت لك ما بدي اظلمك ابو عزيز، عن جد برافو. خي برافو ابو عزيز، اعطيتك نقطة هيك. نقطة على بس نقطة؟ نقطة واحدة بس تعوض لك النقطة اللي راحت قبل. رح اطلب منك انا كنت حط sorry تحط هيدي الكلمة بجملة مفيدة بالانجليزي. بدي احط بجملة مفيدة؟ وبالانجليزي الك مني نقطتين. لك عادة بنحطه مش بجملة مفيدة للآخر. خلص جملة مفيدة. فكر فكر خلص. إذا بتطلع غير شكل 3 نقط. بجملة بالانجليزي؟ اكيد يا ابو عزيز. شو رأيك اعمل لك ديوان عن بالعربي بس؟ لك والله بعطيكي جمل ما سمعتيهم بحياتك. ابو عزيز صدقيني عندي جمل انا عن بالعربي ما بحياتك سمعتيهم بحياتك. ابو عزيز خلص انجليزي، فهمنا انجليزي. يلا هيك لنشوف. ركز فكر واعطيني هالجملة الغير شكل. يلا. انجليزي ايه لعناها. عن جد عم تحكي؟ لا اليوم عبري. يلا قول. يلا. I have I have مش العادي، لا شيء يعني شيء فوق الطبيعة. You الله لا يوفقك. You need fresh air. لا جملة مدروسة. لا لا هي طلع معها؟ ايه شو؟ سفرين. شو سفرين؟ إذا لخيتهم الجماعة بيقولوا شو بقول لهم أنا؟ هيك بحطوا جمال؟ تبقى تعلم الإنجليزي أكثر. هي وهوا يعني وهوا لعمل عبد الحليم، لو بتعرفي عبد الحليم لو غنى الهوا هوانا بالإنجليزي؟ بالإنجليزي كان قبر الفقر عبد الحليم. هيك ما كان حدا ينصحه لعبد الحليم. ليه بقى؟ بتعرفي شو هوا هوانا بالإنجليزي؟ لبنينك أسراني. لا وعم بتروح وعم تقبل الفقر. بس بعدها كان مثل أبو عزيز يجي له غنيها بالإنجليزي. بس بس إذا بتريد. هي أبو عزيز يلا ظهر. لوين ظهر؟ برا صفي 150 دولار يا خي، اعمل فيهم حيلا شيء ثاني. أنا ما بعرف. وينك أنت دولة؟ وين هذا أكل؟ دولة؟ اجى ليك مثل اسم الله عليه مثل ترين هذا وقف. لا لا بدك تزمر مزبوط، ها؟ لما بدي سب مش تزمر بعد ما سب. بدك تشحطيني؟ شحطتك. لا تشحطيني، لا تشحطيني، لا تشحطيني، لا تشحطيني. خلص ابو عزيز ما تزعل، خذ صف تاني بالمصاري، بس انا ما بقى فيي علمك. لا هيدا عم خسر دولة، ما في شيء نسوي. صف تاني وين بدي اروح؟ حيلا صفوف كتير. شو في عنا صفوف؟ في يوناني، في هندي، في صيني. بس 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 بروح بالخيمة بتعلم باليوناني انا. اليوناني هيدا اللي هون. قديش رقم الصف؟ 28. 28؟ ايه. انت بتعرفي شو يعني 28 باليوناني؟ لا. مين بيعرف؟ لك شو مسقط؟ شو هذا؟ تفضل. فرسان ثلاثة. أربعة يا خيي. انتوا أربعة، وين الرابع؟ يس والله عليك. بتعرف أنا ليك فرسان الرابع. شو يعني 28؟ είκοσι οχτώ. شو هالعالم المسقفة هاي يا عم؟ شو هاليونان يعني بروح بشتغل أنا بقبضوني نص مثلا. حلو ما 28 حلو نص. نحن بمجلس النواب كم نايب عندنا؟ 128. ايه بتعرفي شو يعني 128 مليون؟ لا. يعني عندنا نحن بمجلس النواب 100 لا. ايوه ايوه. خلص الكاستو في القنديل، راح الموتور ولع الفتيل، بالسيارة ما في بنزين، رايح مشواري عالفيل، دموعي مني عم بتسيل، في بيتي جدران غسيل، ما فيي البس قصير، في بلدي صاير أسير، ورقة بصندوقة حطيت، يا مع جرحي عضيت، بالآخر فتنا بالحيط، بعد الحكي السعاد.